5 ثواني قادرة تبدل انس، ماشي نقولوا ك carrière، يمكن ك comportement. هادشي عمرو سمعو شي واحد باش تكون عارف. هادشي راه والديا وما عمرو عرفوا هادشي. وفي نظرك هذا حب الفرقه؟ اه. هو خاصك تخلي الفلوس. هزيت يدي ديك درتها، تندير تنلقى شي يدي، تنقول له صافي يا محمد، صافي وليت معاق. ان شاء الله كنتي تتماركي ولكن كنتي غير مرغوب من الجمهور. في دماغي قلت ساليت ال carrière، صافي. شنو هنا carrière؟ ساليت carrière، مازال ما بديتوش. كنت خصني نقولهم بالضحك، ديك الوقيته كنت مازال تلعب كره، ولكن دابا نقدر نقول الحقيقه، زعما الحقيقة المطلقه. ال carrière ديالك يقدر يخسر ب l'agent. على هذه القضية غادي نحلوا واحد ال dossier. وتسمى انه انا صاحب فلان وتيخور في الفرقة بهذا المصطلح. شوفوا لي، دار لي الراديو، من بعد يدي طايره، تفكر جني السخفه حق الله. سي انس، مرحبا بك اخويا ونهار كبير هذا. الله يحفظك سي فتاح، شرف لينا نهضروا معاك، و صراحة produit زوين، الله يكمل، وزعما فخورين بلعاب داز معنا في ال génération ديالنا ودار واحد الحاجة اللي صراحة زوينة بزاف، وعطى مثال انه اللاعب ماشي غير الكره، فهمتي، ماشي غير ال terrain، انه يقدر يدير produit زوين ويبهر، فهمتي، ماشي المغرب كامل. وداكشي اللي درتي صراحه. كان ابهار اخويا انس. صراحه، فهمتي، produit زوين بزاف، انه حتى المحتوى زوين، حاجة جديدة surtout في المغرب جديده، وتنظن مازال غيكون ابداعات ويكونوا حوايج. يلا بدينا. يلا بدينا. يلا بدينا، ما شاء الله. اللعابه في المغرب عدد اللي ما تيتحصاش. c'est vrai. surtout ماشي غير لعابه عاديين، يعني ناس عندهم carrière كبير. وتعيا ما تحسب وتعيا ما تقيد، عمرهم يساليو. داكشي علاش تنشوفوا concept على عند واحد المدى اللي طويل. وتنتمنى التوفيق، هذا اهم شيء، انها تخرج شي حاجة اللي نقيه. لا، تبارك الله. الجميع انه ماشي نقولوا يشكرنا اكثر ما هو يفرح لواحد الحاجة دارها واحد سال ال carrière بواحد الطريقة اللي تعجب اي واحد اخويا انس. oui، وبديتي carrière واحد اخر، انا هو carrière واحد اخر، لقاش الكره ماشي غير ديما غير ال terrain، غير l'entourage ديال ال terrain. الكره جانب اعلامي ديال الكره او الرياضة en général. وصراحة قدمتي محتوى اللي زوين بزاف، وكما قلت لك بهر الشعب المغربي اللي متبع الكره، وهذا بالمحتوى خاصه. نهضروا على المحتوى، كاينين برامج، كل واحد تيدير على حسب المستوى ديالو، المستوى الفكري ومستوى كما تنقولوا حتى الثقافي. وبينتي انه لاعب مغربي قادر، فهمتي، قادر يعطي des produits اللي في المستوى، وتنتمنى لك التوفيق. زعما فرحت بزاف صراحه، وحنا كما تقولوا حنا هنا حنا اصدقاء، دوزنا كره وتنشاركوا افكار، تنشاركوا بزاف د الحوايج. زعما برافو، هادشي اللي غادي نقول. شكرا اخويا انس، شكرا، صراحة خجلتيني بهذا الكلام. هذا خجلت تواضعك. لا، هذا هو الواقع. صراحة هذا هو الواقع. alors خويا انس، نتعرف عليك اكثر. تلاقينا في les matchs، ولكن البداية ديال انت ود فاس. oui، ود فاس، oui. donc بغيت نعرف انس فين كبر في فاس، اين حي بالضبط؟ ولد فاس، ولد بالخياط، حي شعبي، تنظن حي نفس الحي ديال نصيري، نفس الحي ديال يوسف النصيري. يعني كنا، هو واخا صغر مني، يعني كان الاخ ديالو، خوتو الكبار هما اللي اصدقاء ديالي. حومه بسيطة كما تنقولوا، كما كلشي لعب الكره في الزنقه. malheureusement دابا ما بقاش هادشي. وكان الطموح ديال كأي لاعب او اي طفل صغير انه يلعب كره وانه يدير carrière، والحمد لله من حي صغير من هذا. من بعد التحقتي يا خويا انس المغرب فاسي في 2001 على ما اظن. صراحة بتاريخ بالضبط. ما عقلش، وانما التحقت بمدرسة ديال المغرب فاسي، لانه تيكون اي واحد في فاس انه الحلم ديالو انه يلعب في الماس، يلعب في مدرسه الماس. التحقت بالمدرسه، دوزت فيها تنظن واحد المدة اللي بسيطه، واحد العام. كانت شوية ديال، المهم ماشي نقولوا حقره، ولكن كانت واحد صغير وحسيتي بحقره؟ oui. زعما حتى تنكبروا عاد تنحسوا بالحقره. لا لا، صغير صغير صراحه، صغير هي اللي درت واحد شوية ديال كما بغيت نتأر من نفسي باش نلعب في الماس ونعاود نلعب في الماس. كان واحد الوقيته كان entraîneur في les catégories ودار l'équipe وما دارنيش، فهمتي؟ من دارها شافني شوية طويل، قال لي دخل جول انت، فهمتي؟ تا طويل. ديك الساعة كان اللي طويل محقور. ما عرفتش. هاي زايد. تا طويل، دخل جول، صافي دخلت جول. هذا شوية حسيت ولا لا، خرجت من وسط الماتش، مشيت هزيت صاكي ومشيت طلعت بحالي، رجعت الحومه، ما عجبنيش الحال، صافي ورجعت لواحد l'équipe ديال الحومه. كان مشيتي للحومه. انت كنتي بغيتي تلعب. oui. ماشي ضروري المغرب فاسي، ماشي ضروري الواف، المهم انس يلعب. المهم يلعب الكره ككل شيء. انت عارف اخويا فتاح، كل شيء تيبغي يلعب كره، كل شيء خصك تنشوفو. كان تنظن ديك الوقيته كان الاثر ديال المونديال ديال 98. فهمتي؟ كان اثر في واحد ال génération اللي كبيره، انه كلشي باغي يولي بصير، باغي يولي حجي، باغي خاصة النيبات، فهمتي؟ النجوم اللي كانوا صراحة كلهم كانوا نجوم، كانوا فهمتي، شوف بصير، فهمتي؟ كاماتشو. كاماتشو، قلتي حجي. surtout كاماتشو واقيلا je pense حتى من بعد عاد مشى للمغرب فاسي في هذيك ال période. كان عاد داز في الماس، ولكن بعد oui. صافي انه كان الحلم انه كلشي كان باغي يلعب كره، كلشي باغي يمشي l'équipe nationale، وكلشي باغي يولي نجم. كان هذا هو ال concept ديال ديك الوقيته، تنظن انت. اكيد اخويا. فهمتي؟ الصغير ضروري. هذيك المرحلة صافي مشيت لعبت مع ديال هذه الفرقة ديال الحومه، وكنا تنلعبوا هذه ديال العصبه، وكانوا حتى الماس تلعبوا ضدنا وهذا، وتنحاولوا ديك الماتش نكون مزيان وهذا. باغي ترد الصرف. oui، فهمتي. وكانوا تيلعبوا وكنا لعبنا ديك العام، والعام اللي موراه وليت تلعب مع ال seniors، مع les seniors ديال فرقتنا، واحد حياة فاس، كانت هذه الفرقة حياة الفاس، تلعب مع ال seniors. كنت صغير ديك الوقيته ديال 17 عام، تلعب مع ال seniors. كي راه طويل. Forme كاين. كنت تلعب six milieu terrain، كنت تلعب milieu terrain، صافي و تندير ماتشات مزيانين. وكان ملعب يعرفوا فاس بزاف، ملعب السعديين، موراه المدرسة ديال الماس. كان ديك الوقيته غيجي الحاج سليماني، الحاج عبد الرحمن سليماني، كان من احسن زعما اللي دوزو زعما المدير التقني وفي التكوين وهذا في المغرب صراحه، في المغرب، ما نهضروش في فاس، في المغرب. وكان تيتفرج، كان واحد السطح تيتفرج، ديما تيتفرج فيا. حتى جا واحد النهار انا ما عارف والو، جا قال لي راه غادي مرحبا بك في الماس، راه غادي ترجع. اعترفت بالخطا اللي دارت، فرطت فيك اخويا انس. oui، جا صراحه، جا وقال لي كانت التلقيمه بسيطة باش خداو من الحياة الفاس، واقيلا شي غير بالكوار وديك التونيات. رمزيه. رمزيه، فهمتي؟ انه ما ولكن القيمة ديال المغرب الفاسي كبيرة على هذوك الحوايج. Bien sûr، mais قال لي ما حسيتي براسك رجعت لك القيمة ديالك بانهم هما طلبوا باش تجي عندهم؟ وهذه هي والله، هذا هو الهدف اللي كنت غنمشي باش يعاودوا يرجعوني، وداك الشيء اللي طرا. صافي رجعت، كنت مع les espoirs، رجعت مع les espoirs، صافي بديت معاهم، مع كان عزيز سليماني، كان الاخ ديال عبد الرحمن سليماني، ولكن ما مشاش الامور كما بغيت. علاش؟ الماتش الاول كنت لعبت، درت ماتش واعر بزاف مع les espoirs، وكنت خديت صفرا عسيس وديك la rage، وصافي الماتش الاول الماس هذا خديت صفرا و les tacles، وحسيت براسي دوزت ماتش زعما زوين بزاف. قال لي لا، انت الماتش الاول تاخذ صفرا وهذا، انا ما عنديش اللي ياخذ. كانت شوية ديال الصرامه ديال بزاف، ما عنديش اللي ياخذ هذا، ما عاودش لعبني. بصفرة. ما عاودتش لعبت. كنت نقول ما والوحيد اللي كان في ديك la génération، كنا جوج، كنت انا وكان عثمان بناي، بجوجنا اللي كنا جالسين في ال centre، ولاد فاس وجالسين في ال centre ديال centre formation. صافي، كنت تنجي تنترني صباح وعشيه، تيطلقني الحاج: علاش ما تلعبش؟ هذا جايبينك لان راه جايبك passage وطلع senior، ما جايبكش باش تلعب. صافي، داز، عييت عييت عييت، تقلبت ال poste. هاد النهار قلت له: سي عزيز، راه بغيت نلعب avant-centre. قال لي قلت له بغيت نلعب. ديك الجوج اللي حسن مني كانت تلعب 2-6، جوج حسن مني، ما عييت، ما قديت، ما بالكش انه ما نقدرش نلعب معاهم. نلعب avant-centre مع ال style ديال الماس، كانوا داروا les centres avant-centre déviation. الله مصطفى، تحية للسي مصطفى. صافي، قلبت، بديت نلعب avant-centre. لعبنا ماتشات contre seniors، كان رشيد طاوسي هذا، تنطلع مع كان المراني. مصطفى. مصطفى مراني، كان رافعي، كنت تنعقل طلع dévier، ديت لهم كواري كاملين، pressing، مازال الجهد باغي. سالينا الماتش ويجي رشيد طاوسي، قال له راه بغيت هذاك الولد هذا يطلع يترين معنا. صافي، طلعت هذيك، طلعت ترينيت معاهم. كان رشيد هذا الداودي، نبيل الداودي، وكان بن هديه، هما اللي كانوا في ديك الوقيته وكانوا متالقين، وفي كانوا blessés جوجهم، وكان واقيلا demi-finale ولا ماتش demi-finale هذا كان. صافي، قلت ناري التقليعه هي هادي. ترينيت معاهم، كنت مزيان، finition مزيان. قلت صافي، انا هاد الماتش titulaire، من هنا غادي العالميه. ترينيت معاهم، لا غدي ما عيطوليش. با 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 با. لحد الان ما عرفتش علاش، الصراحة ما عرفتش علاش. من بعد مشيتي لتاونات. مشيت لتاونات، صافي ما كيفاش من ال première série مشيتي للفرقة في الهوات؟ بغيت نلعب، فهمتي، بغيت نلعب، فهمتي، خاص نلعب، ما جايش باش نجلس نتريني. تنشوف راسي بحال اللي ما نزيدش لقدام. واحد الهدف ما تتلعبش، فهمتي، ما تتلعبش، ما تزيدش لقدام. قلت نمشي لتاونات prêté. واش القرار كان ديالك ولا كان ديال ديالي. ديالك؟ ديالي. مشيت عند الحاج، قلت له بغيت نمشي prêté. ماشي واحد ياخذ هذا القرار انس. ما عرفتش ما عرفتش تاونات فين هي. لا، يقول انا في الماس، انا تلعب، تجيني فرصة ديالي، غادي باقي صغير، تلبس اللوغو ديال الماس. donc ماشي اي واحد تكون عنده هاد الشوفه وتيق في راسو بانه غادي يرجع لل première série. خديت قرار، مشيت، ما عارفش والله ما عارف الصراحة ديك الوقيته كيفاش هذا مشيت. ما عرفتش تاونات فين جات. صراحة ما خرجتش بزاف من فاس، ما عرفتش الا ما سافرناش مع الكره، ما كناش غير قنيطره فاس، فهمتي، هذا هو ال repère. ال repère مع الوالدة وهذا. صافي، مشيت كاين راه داز. ما يمكنش، عرفتي، مع جايين طالع هذا وكانت الشتاء، تاونات طالع في الكار، ما عارف والو زعما كي دايرة تاونات، فهمتي. تا وصلنا الجبال، هذا طالع هذا، وصلت لل terrain، غندخل ال terrain، مع عندنا ال terrain تما gazonné وهذا، زعما راه غنحل الباب، الغيس. با با با. ماشي التراب، الغيس. درتها، لقيتهم تيترينيو. ما يمكنش، الغيس، شوف اخويا الغيس، بنادم ضرب له حتى ال cheville، اقسم بالله، ولاعبين هما ما مسوقينش. طلع فين جيت، كنت في دماغي قلت ساليت ال carrière. قلت صافي، شنو هنا carrière؟ ساليت carrière، مازال ما بديتوش. صافي، دخلت هذا، كانوا داروا لي salaire، الوحيد دار لي salaire جاي من prêté من الماس، دار لي salaire 1000 درهم، دار salaire 1000 درهم، وكان ال prime واقيلا ديك الساعة كانوا واش 100 درهم ال prime. المهم quand même. المهم تشد prime 100 درهم، عندك 1000 درهم salaire، داخل الدار بعدا هزيتي راسك، بقاش راه تتهضر على صافي ما قريتش، ماشي ما قريتش، وصلت للباك وما خديتش الباك، باش قررت نمشي في الكره. وخصك تخرج تدبر على راسك. تبقى تصرف عليك امك باك. بقات كارطه واحده. صافي، انت خصك انت كما دير الحل، دير الحل، دير شي حاجه، فهمتي؟ صافي، 1000 درهم tranquille كانت تجي، ما عنديش، فهمتي شنو؟ تاونات ما فيهاش بزاف. ما فيهاش بزاف، tranquille، المعيشة زوينه. وكانوا صراحة كانوا دايرين لنا حتى الماكلة مع واحد ال restaurant تما تمشي تاكل tranquille. كنا تنجلسوا يومين. كانت الفرقة هي التاليه، كان عندها zéro نقطه، صراحة zéro نقطه. القضية ديال التاونات، من بعد التاونات ما رجعتيش للماس، رجعتي لوداد فاس. ولا كانت واحد القصة صغيرة فيها هي، رجعت للماس، درت معاهم préparation، عيطوا لي، درت préparation. كان رشيد طاوسي ديك الوقيته، وكان كانت l'équipe صراحة مزيانه بزاف، صافي. ما كان طلع با معمر، كان معمر وكان حلحول، كانوا في ال top زعما. صافي، ما قال لي. اختيارات. اختيارات، تبقى اختيارات. انا كمدرب ديك الوقيته نختار با معمر، normal، فهمت؟ كنتي في تاونات، واخا درت تتبقى في تاونات، درتي واحد 6 شهور واعرة وهذا والناس يهضروا عليك، ولكن تاونات. تتبقى هوات. تتبقى هوات. ديك الساعة انا نتصدم، صافي، شنو ندير؟ شنو ندير؟ رجعت للتاونات. رجعتي العام الثاني للتاونات. رجعت للتاونات، هذاك هو العام باش نطلع، باش الفرقة تطلع première هوات. كنا طلعنا في شي الدورة 20. الحمد لله. صراحة طلعت وطلعت معايا الدراري les espoirs اللي كانوا غيخرجوا، صافي ما غاديش يبقاو مع les espoirs. طلعت معايا واحد الخمسة ولا ستة ديال الدراري، قلت لهم يلاه الدراري، هذا راه كاين واحد دير لكم salaire هذا. صافي، مشاو معايا، قال لي يلاه نمشيو. مشينا، طلعنا فرقه، صراحة كانوا mission. oui، mission. طلعنا، صافي، من سالا العام هما كانوا عيطوا لي خريبكا، عندهم علاقة مع خريبكا، قالوا مرة تنسمعوا عندكم واحد الدري مزيان هذا، صيفطوا لنا دير test. مشيت لخريبكا، اول مرة غنصاحبتي مشيت. مدينة من غير فاس. ما خريبكا ال train، تندخل لجوجل تنقلب. تحية للناس خريبكا. تحية للناس خريبكا صراحه. مش تنقلب ال train شحال الوقت، المسافه، راك عارف. مشيت دخلت ترينيت، صراحة ما تعاملوش معايا مزيان، جاي من هوات هذا فلان هذا. كان entraîneur واقيلا ديك الساعة المريني. يوسف. يوسف مريني. السلام عليكم، هذا داك الدري ديال التاونات، مرحبا، هذا شنو تتلعب؟ قلت له milieu terrain. قال لي واش défensif offensif؟ قلت له تلعب كلشي. قال لي انتم الهوات لاعبين. شنو هي؟ قال لي انتم الهوات غا لاعبين. تيبي ما عجبتنيش. المهم دخلت. الهوات شنو خرج منها؟ اه. ازارو كان في الهوات. oui. راه سميتو اللعاب ديال حداد كان في الهوات. oui. راه عدد كثار. حفيدي كان في الهوات. اللودي. الهوات انا بالنسبة لي تنظن يغلط في الوصف. هي ما وكان stressé يمكن بالنتائج. قدر، فهمتي، بقاش تكون بعد ما تعرفش شنو تخرج بقاش. صافي، ما عجبنيش شحال ترنيت معاهم داك الحصه، صراحة وعجبني زعما ما عجبنيش شحال في الهضرة اللي قالوا. كان في ال terrain الدراري، كان ديك الوقيته génération ايت بيهي كان عماد الرقيوي. عماد الرقيوي، ديك الدراري. هذا. كانت واحد ال génération زوينة ما شاء الله. كان الدراري كثار. صافي، لا غدي مشيت في حالي، هزيت رجعت في حالي الفاس. جالس، كان معايا l'entraîneur ديال les espoirs، كان هو اللي adjoint ديال طالب في الواف، سي عبد الكريم مويس. صراحة هو من اهم الناس اللي في ال carrière باش كان ديك le changement. حيت تقدر انس هاد الحوايج اللي دوزتيهم كاملين، طلعها هبطه طلعها هبطه، واحد الوقيته غادي تمل. تمل بصح. قلت عيطت له، قلت له سي عبد الكريم راه هذا راني، قال لي اجي. هبط هضر مع طالب، جا دار ال test، جبتهم. صافي، جي غتسني من جاو لقاو formation د الماس خصهم خلص. خصهم يخلصوا، ما الواف ما يخلصوش، فهمتي؟ صافي، قالوا لي سير تنشوفوا. مشيت جلست، بقيت تنتريني، نلعب mini-foot وهذا، صافي قلت صافي واقيلا كره راه ما غاديش. واحد النهار الناعس عيط لي، قال لي هبط هبط تريني. قلت له كيفاش؟ قال لي راه يلقاو الحل، هبط تريني. هذا صافي داوني معاهم concentration، كنا مشينا لكازا. صافي ماتش هكا، ماتش هكا، صراحة ما كانش دايها فيا بزاف، غير المهم دايها في الهضرة ديال السي عبد الكريم، بقاش يقول له راه الدري مزيان. و بقيت المهم hésité كيما قلتي. جاو حتى واحد الماتش contre سلا، لاعبين contre سلا، ودخلني milieu terrain. Milieu terrain صافي بديت تنخربق، اول مرة نلعب synthétique، باش كنا تنلعبوا في naturel. Naturel، وخلي في الماس في الهوات، كنت في الهوات غير التراب، الرمله، الغيس، فهمتي؟ هادشي اللي كاين. صافي دخلت بقيت تنخربق تنخربق، ويقول لي شوف رجع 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 اللور، بدل بدل poste. صافي رجعت اللور، كان عندهم attaquant شفيق زياد. شاف attaquant واعر بزاف. المهم كان حرايمي. واعر واعر. شوف كان هذاك كان في هذه الوقيته. Attaquant مزيان، تلقى معاه مشكل. مشكل مشكل. كانوا مقلع ديك الوقيته، وكان باغي تطوان، وكان ديك الوقيته ما كان مازال. درت له marquage، قال لي انت شوف انت دير له marquage، انت هذا طالب دير له marquage، وما شكون كان يدير couverture. صافي بقيت زمت والو، ما بقاش معايا حتى كره بالراس، نخرج anticiper. واحد الكره anticipé وخرج، هو يضربني هزني بشمال، صافي خرج بحمراء، ويدير فيها طالب. قال لي هذا لا مزيان هذا الولد ف l'axe. رجعت الثقة بعدا. رجعت الثقه. لا غد ليها كنا مع طالب تلعب هذا النهار ماتش، غدا ماتش، بعدو ماتش، كان الماتشات. المهم في ال préparation تقدر تضرب واحد 15 ماتش، زعما تشد هو عنده الماتشات هما ال forme. تيبازي على les matchs بزاف. صراحة واحد المنظور عنده الحق. المهم غدا لعبوا مع الكاك كاك، هادو كاين الوالدة في القنيطره، قلت لهم راه لعبوا مع الكاك، اجيو تفرجوا في ال terrain. كان عندهم اوسكار. اوسكار فيروني الله يرحمه. ودخلنا بحال اللي نلعبوا حنا deuxième équipe، مابقاش لعب هذا، يلعب لا غد deuxième équipe. عطاني ماتش كامل ف l'axe، صافي نطلق عليهم الابداع. اوب اوب. مع 6 ترجع للور، تتبقى تكون تيبان كامل. كاع. دوز ماتش في وجهي، عندهم اوسكار، قال لهم عطاوني هاد الولد كيدوز تلعبوا، عطاو لي بغيت نلعبوا انا هادشي après عاد تنعرف. اوسكار ما يجيش ما يغلطش. ما يغلطش. صافي قال له هذا راه مشاكل الماس، هذا هو التليفون، عيط للماس des dirigeants واحد، واش هذاك تلقى ناض تروين تنوي عليه، ولات عاجبهم وليت. الماس، الواف، الكاك. صافي ولا يطلعوا، كان عندهم باش ما يبقاش عندهم مشكل ديال ال formation، خصني ياخذوا وراقي من عند التاونات. صافي طلعوا تفاهموا مع التاونات، عطاهم واحد 6 المليون، قسموها لهم 3 المليون 3. وعارف هاد اللقطة وانت تنتفكر، عرفتي انا طلعت مع تجمعوا برمضان، طلعت وجالسين المكتب مع المكتب ديال الواف برمضان، طلعنا وتنبكي، جالس وتنبكي، ما قديش ما دوزت واحد الفترة زوينة في التاونات. الحنين. جاتني في شكال، فهمتي والله. وديك الناس زعما الله يعمرها دار والله زعما. انا ما اظن البحري من التاونات. البحري. ناس طيب. المهم قريبه. الناس طيب، الناس طيب. الله يعمرها دار والخير، وصراحة واخا داكشي كان قليل، ولكن كنتي صافي هما تيسحاب لهم تنبكي باغي نمشي، واخر تيقول له صافي فكوا الدري حتى جا عندي ويقول واحد الرئيس، قلت له يا صاحبي وكاع سخيتي، وقت صافي راه تنبكي ما باغيش نمشي، راه بقى فيا الحال. صافي يسرو مشيت، صافي هي هذيك باش بديت مع الواف. الحمد لله. بدات الصراحة. هذاك هو ال départ، هذاك هو ال départ. انا تنظن واقيلا ال départ ديالك هو ال but ديال الفتح. هذاك التالي ديال ديك العام. فهمتي، هذاك التالي ديال بقيت عاقل عليه. ال but ديال الفتح، هذاك باش صوفينا، هذاك التالي ديال ديك العام. اما الاول العام والجريه ديالك وعباد الله تابعين. عرفتي داك البيت تيرا مع صاحبي الفتح ديك الوقيت. هذيك النهار spécial. بعدا نعاود لك على الاول ماتش اللي غنلعب. الضحك. اول ماتش نلعب. مازال عندي نلعبوا في اكادير برمضان contre الحسنيه. حسنيه ديك الساعة مع جمال السلامي في ال top ديالها، كان يلا طالع ياسين الرامي، فهمتي، وباطنا الدراري. اللعب رمضان وبالصيام. والواعر شنو هو؟ عندي واحد الصباط من ايام التاونات تنتريني، ما جيت ما عنديش، ما عنديش صراحه، ماشي عيقت عليه، ما قلت للوالده هذا. بقاش الوالد من ساليت قرايه وهذا، واحد الوقيته جالس مع خويا تلعبوا play بالليل تنضحكوا. وصراحة هذيك من الحوايج اللي بدلوا. provoqua. عرفتي، جالس هكا وتلعبوا تنضحكوا، هذا ويجي عندي قال لي: انت ما قريتي ما خدمتي، شنو جالس تدير عندي هنايا في الدار؟ قلت له: كيفاش؟ قال لي: راه هضرت معاك، اتبقى بهذا المصطلح الوالد، تبقى تاني عليا ركابيك هنايا في الدار، صافي. قال لي: لا، هذا ما هذا، خرج في حالك، خرج في حالك. عرفتي، بقيت تنبكي تنبكي. طلع وتهبط. ما يمكنش، تنقول تنبكي، جاي تعرف الوالدة بعد منه هذا. مساكن les mamans. عرفتي، راه ما يمكنش، هذيك الوقيته قلت ما يمكنش، خصني ننجح. قفتي. لا صافي، حنا بصح صافي، خصني ننجح. هذيك هي الوقيته، خصني ننجح، صافي. قلت لك داز ديك المرحله، غنلعبوا مع، صافي دازت الامور حسنيه، غادي حتى تما ندخل لاعب جالس حدا شكالات هذا، صافي. كان صحت في اكادير، ما يمكنش، جالس وهذا، ونقول له: خويا عبد الرحيم. قال لي: مالك؟ قلت له: ما عنديش الصباط. ديري شنو؟ لا لا. قلت له: والله ما عندي الصباط، عندي الصباط ولكن محي م crampons محيين. وريتو له في، قال لي: دابا شنو نقول للمدرب؟ غادي يجلسك، غي شنو غي انت اول. قلت له: والله ما عندي. ويكون كان واحد gardien مسكين مراد خلفي، كان ولد مراكش، هو اللي رجليه كبيرة في فرقه اللي شويه. قال له خلفي: شي صباط هذا زايد هذا. دارها، قال له: راه عندي جايب صباط الحديد، واحد البيما كان بحال ديال ايطو. كان عنده واحد هذاك، فهمتي، كان عنده واحد ماشي الكينغ، سبيد. راه كان عنده واحد ال crampons متلتين وكبار. قال لي: راه عندي هذا و6. قال لي: وراه انت عارف المبيعات كي داير. عرفت كي تحصل فيه. جرده صاحبي، ما يمكن تردينا داير، فهمتي. قلت له: يعطيني وغير 44، تلبس 45. تبارك الله. درتها ضرب مع هو توب، فهمتي، هانيه، فهمتي، رجلي وجا هو مقنع. الاحمر ياك؟ كان خارج في الاحمر وخرجت في واحد اللون، واحد الابيض وفيه البيما حمراء. كان عنده بيض مع لعب بيه ولا قهوي. صافي لبستو، قلت له: لا باش مزيان، وانا مزيان. دخلت عافي وجا من الفالطه اللي ياسين، مع انت عارف ياسين عندهم مع les balles. ياسين رامي. اه ياسين. حرايمي تا هو. خلى تيقول لي: دير له marquage، راه تيبان لي بعيد. تنقول ما صافي هو يقرب، مع ديك تضرب كره وي lance. صافي خطفها، ما كيخسرنا بواحد. عرفتي جاي تنقول انتهاء المسيرة. تي جالسة جالس نقول ناري ناري، صافي ما يعاودش يلعبني، ما يعاودش، ساليس. وجا عندي مسكين جناتي، صراحة شي دراري في غزال. سي محمد جناتي. غزال غزال. جا عندي قال لي: مالك؟ انا جالسين في station، مالك؟ قلت له: صافي اخويا سي محمد. هذه الاخرى. اه صافي، الاولى والاخرى، ما يعاودش، خسرت الفرقه. خاف في الماتش كنت مزيان، فهمتي، مزيان وهذا في les duels، ولكن défenseur كون مزيان كندير فرطه البيت، تخسر. تنسى كلشي. دير واخا دير 99 دقيقة مزيانه، في ثانية انا ودير فرطه، صافي تضرب كلشي في ال zéro. ولكن heureusement ال groupe oui. الدراري عرفوا انس من بعد عامين غادي يتبدل carrément، ما يفهموا معاه والو. Donc ال contraire، وكانوا الواحد تيتخبى، تيتسناو شكون اللي غلط، ما تيفكروا لا صغير لا كبير. لا لا. ما شاء الله، عبد الرحيم، جناتي، دراري. عمر حاسي. انت شنو جبتي دابا؟ راه ما يمكنش، واحد génération، هادشي راه. ماشي باش تضحك مع عمر وعبد الرحيم. عبد الرحيم باش يتيستيني، عشان كنت لعب انا وياه marquage، هذا باش يتيستيني ديما تيدخل تلقاني خصني نجي بكري، خصني نجي قبل منه. شنو تجي البراوش؟ شنو كانت عندك ديك الساعه؟ 20 20 داخل في واحد. كيفاش نجي؟ تيديروا لك فيلم، نجي انا الاول تلقاني جالس، هذا تيشدك. عقلتي ديك الباندات اللي كانوا تيتجمعوا؟ تتلوى. تيكون هو تيلعب بهم. قبل ما كانش لاستو، لاستو خصك غير نهار الماتش. شكون تيدير؟ تيلوح لي جوج، تيجمع هادو، تنبقى نجمعهم تك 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 ونجي نحط طابلو تما باش تيقول لي زعما راه عندك يمشي يسخن عليك راسك، زعما ديك اللعبة ديال عندك. خليك بلاصتك. ولكن صراحة شكاله تعاوني بزاف، زعما لا هذا النصائح ويهضر معاك لا هو لا عمر لا هذا جناتي. كان ديك وقيته امين برقه الله كان يلاه جا من الرجاء، كان تا هو يلاه بادي. كانوا الدراري، صراحة كانوا الدراري اللي مهمين يكونوا في carrière، الدراري باش يعاونوك، surtout ديك génération اللي تكون سابقاك. و surtout عندها دور كبير، عندها دور كبير. من بعد اخويا انس جاوك عروض كثار. Oui. اش من اساس كنتي تتاخذ باش تمشي لشي فرقه؟ شنو الحوايج اللي هما les critères؟ يمكن واحد باغي الفلوس، واحد باغي فرقه كبيره، واحد باغي، mais انت شنو هما الاختيار، شنو هما النوع ديال الاختيار اللي تختار في الفرقه؟ هو كان الاساس تمشي فرقه كبيره، باش كنت باغي ندير tremplin واحد اخر باش نشوف احتراف، فهمتي؟ انت بغيت تحترف، خاصة واحد ديك الوقيته ديال الواف كانوا جاو لعابه، كان جا ارمومن محترف، كنت نتفرج، كنت العارف. لا تعرف كان جا مورا، كان ارمومان، شكون واحد اخر؟ كان مختاري، رضا المختاري. ما يمكنش ترى لاعب مع جدك، اش كي تيديروا ليك ولا تيدير؟ ما كنت تضحك البروش، راه شنو؟ راه ماتش، جمع راسك. تبقى شي حوايج زعما تبقى هما تيشدوا بك ولكن en même temps راه معقول. بصح والله. شنو جالس معانا؟ انا ديال يا صافي تجي معاهم دخله، شنو؟ سير سير يضرب الكره ليه، سير جيبها. ولكن من صراحة من الحوايج اللي زوينين صراحة والله، تتعلم منهم ولكن old school. old school، ولكن تتحس بانه تيبغيك، ماشي تيدير هذا الشيء باش يطيح بيك. يطيح بيك، لا غير تيتيستيك، تيقول اين نوع انت، فهمتي؟ هذا من الحوايج كنت نتفرج ديك مجلة المحترفين، عقلتي عليها؟ كانوا يدوزوها. تتفرج في ارمومون في بلجيكا، فهمتي؟ جالس مخشي تنتفرج تا ولا تيلعب حداك. تيلعب حداك ارموم، ما يمكنش، شي كره غريبة ان وعجيبه. شاء الله دوز des équipes اللي سواء في المغرب سواء خارج، donc ما كما يمكنش. قلتي بحال هاد الحوايج، راه ديما قلت لك old school ما عمرها ما تتعاود. لا لا، صراحة بن جلون تا هو كان عبد السلام. كان عبيس. يلاه جاي العبيس، جاي من الاحتراف، اللي كنتي تتفرج فيه جاي يلعب حداك. إيه، باش يلا ماشي تسيق، mais يلا تادابطا مع ناس كنتي تتفرج فيهم، راه خاصك بزاف د الوقت. C'est vrai، لا عندك الحق. عاد داوز على بلاصتك، هذا عاوتاني حاجة واحدة اخرى. عاد دابز على بلاصتك، عاد كاين. خير، خير. كما قلتي حوايج بزاف ايجابيين في ديك المراحل، surtout ملي تدوز مع هاد الناس اللي لعبوا كره كبيرة صراحه. 2015 تبليسيتي contre الفتح. Blessure اللي ما نقولش لك، ما يتمناش اي واحد. Oui، اول مره نتبليسه. عرفتي اول مرة تحس بهذيك؟ لا، اول مرة نتبليسه، اما ما الحمد لله من كان كنت تبليسي. كنت بليس، اول مرة نتبليسه بوحدي بوحدي بالفيدر، كنت لاعب داك الماتش. كنت لاعب. كنت لاعب داك الماتش بوحدي، فوزير، انت فوزير قصير دار لي لاصق ديك في الارض. وال pression كانت فرقه، كانت لعبه الطيوح، كنا فهمتي في واحد المرتبه، والفتح كنتو فرقه ايه شكون مع اللاعبين تشوف فرقه. كان بورقادي مطاكي هذاك الماتش؟ لا لا، ما كانش. بورقادي. مع les FAR. لا، مع وداد فاس. لا، تبليسيت مع les FAR. مع les FAR. Les FAR. وفوزير كان عارف كي داير فوزير، دار لي ديك ها صافي. ملي مشيت بغيت نرجع، رجلي جات في حفره، صافي بلفيدير محفر شي شويه، اسمع ديك كازي تما. طرق. في من خرج الطبيب قال لي راه عادي. كاين والو، كاين والو. تبليسيتي في ال cheville ولا الركبه؟ لا، الركبه، ligaments croisés. وكملتي؟ كملت. نديرها نخلي فرقه هذا ب10 نصدقو خاسرين الروينه هذا. دخلت كملت واحد l'action، وقيلا l'action معاك نيت، واحد ال corner طلعت باش وهبطت عليها وزدت كملت. كنا صحاب انا وياك في هذيك الوقت. ضروري. اعطيه. ضروري. تنقولوا الخوت خير. كنا صحاب، ما كاين القنوت هذيك الساعه. والله وفين هما هادشي؟ ما بقاش هادشي ديال اللعابه اللي تتحس به شخصية وتتحس به. تعلمنا شحال حاجة من الناس الكبار اللي vraiment كانت مفيدة بزاف. صح. قلت لك وصافي، ديك الوقيته. شنو بدلات فيك هذيك ال blessure انس؟ بحال اللي واحد كنت تترجع تجلس انت وراسك، شنو كنتي ما تتخدمش، شنو خصك تخدم، شنو باش تزيد القدام، فهمتي؟ الصبر. ما وقفش لك السقف ديال الطموح ديالك في هذيك اللحظه؟ قلتي صافي نتبليسا، نقدر نسالي carrière ديالي دابا؟ اه. والله صغير. surtout ديك الوقيته عندي 25 وتتهضر على blessure اللي كلشي تيقول، تدخل تتقلب، تقلب في جوجل تلقى نهاية المشوار الاخر، فلان فرتلان، تهضر في اوروبا، ما تهضروش على باتجيو. المغرب. اييه فهمتي، رونالدو شحال، تنقول ناري صافي. تبقى تقلب وتشوف شنو مور العمليه، شنو وسط العمليه، شنو تي. راه واحد الوقيته صعيبة بزاف. صافي قررت كان الشك واش دير l'opération ولا لا. heureusement les FAR بعدا عندها centre اللي تقدر ترجع rapide. انا جاني الغريب انه الطبيب قال لك كمل، ويمكن يقدر يعرف بان عندك ال ligament في هذيك الوقيته. الاشكال اللي كان هو ما كانش عندي rupture totale ديال ligaments croisés، كان partielle. وما كانوش يقدر يعرف اش كاين. des tests تيداروا sur place، من دارهم ما بالوش. واحد لا يداروا ligaments croisés يعرفوا، واحد ال test ديال tiroir تبان لك الركبة خارجه ما خارجاش، فهمتي؟ ما بانتلوش. داكشي اللي قال راه ما كاينش. داكشي اللي علاش خلاني نكمل. après بان انه كانت ال rupture. دوزتي 4 سنين مع les FAR. oui. شنو تعلمتي من هاد 4 سنين؟ شنو خديتي منها؟ 4 سنين مع les FAR. دابا الاشكال انه جيت في واحد ال génération اللي مور 2013 اللي كانت زوينة بزاف، وهذاك الشيء اللي خلاني نجي les FAR، باش كان déjà كان عندي الحلم ديما الفرقة ديال الجيش. انت عارف تتفرج في ديك من 2000 حتى 2010 كانت les FAR ال pic. فهمت؟ تحس بهم الرجال، تحس. برافو عليك، جبتيها حتى 2010، اخر coupe. كاس العرش contre الفتح. Donc من 2010 حتى 2023. oui. يعني تتشوف بغيت تجي تحس داك كما تيقولوا ديال الهيبة ديال les FAR. ديما عندها واحد الهيبه. صافي كنت بركان، المرحلة اللي صعيبة بزاف، فهمتي، في ال carrière ديالي، ماشي في الكره. شنو النوع ديال المشاكل اللي عشتيهم انت؟ ما نقولوش الفرقه، انت كشخص شنو النوع ديال المشاكل؟ وشوف اخويا فتح، من الحوايج اللي قلتهم وكنت درت في واحد ال interview قبل، قلتهم غير بالضحك، واخا انا كنت خصني نقولهم بالضحك، ديك الوقيته كنت مازال تلعب كره، ولكن دابا نقدر نقول الحقيقه، زعما الحقيقة المطلقه. هو ديك الوقيته كانت بركان مازال ماشي stable، فهمتي؟ يلاه بركان طلعات، كانت مازال روينه، ساكنين في الرباط، تلعبوا في وجده. ما كانش ما كان كان كانت واحد الفرقة تتقلب على راسها. مازال، مازال صراحة مازال. دوزت شهور زوينه. كان جاني offre. كنا لعبنا contre الواف match amical، وما عرفتش شكون كان المدرب ديالهم. هو كنت درت ماتش واعر بزاف وقال لهم لا، هذا ما خصوش يلعب في المغرب. عيط شي فرقه في سويسرا، ما عقلتش على المدرب بالضبط. وعيطوا كان سي فوزي لقجع ديك الساعه. هو اللي كان رئيس ديال الفريق البركاني. وقال لهم لا، محتاج به. وجات les FAR في راس العام، قاش جا تا فوزي برازي كان تيلعب معنا ديك الوقيته. جا قال لي اش دير هنا؟ قلت له كيفاش؟ قال لي اش دير؟ قال لي ما زعما خصك تلعب في l'Europe، خصك. هو كان في سويسرا. oui. صافي كان خيري، كان عيط الخيري قال له تلعب، ما يمكنش، خصك تاخذو. راس العام عيطوا لهم ما بغاوش. في هي هذيك واحد الوقيته كان الفراغ، فراغ انهم اول مرة خرج، لا انت كان اول مرة خرج من فاس غنمشي لوجده. ما كان يعني ما كنتش مجوج، ما عندك صحاب، كان واحد الفراغ في l'entourage. واحد النهار جالسين، كنا لعبنا ماتش، المهم كان عندنا les trajets بزاف في بركان. لعبنا ماتش وسالينا وغنشدو الطريق حتى الرباط. كنا تنساليو الماتش في وجده وتنمشيو للرباط، تنترينو في الرباط عاد تنرجعو عاوتاني لوجده. المهم كان واحد l'organisation كانت شوية مرونه. شوية مرونه. كانت في الاول كانت صعيب، فهمتي، بقاش كان فوزي القجع بقاش ما كانش عنده الوقت، واللي كان معاه في ديك الوقيته ما قدش يهز الحمل ديال الفرقه، فهمتي، في ديك الوقيته. كان داير مجهود انه من يجي يقربك للرباط تما اللي يقدر، فهمتي، هو ظرف العمل ديالو في الرباط. هذا كان داير مجهود. قلت لك ديك الفترة لعبنا ماتش، مشينا لوجده، ما تعشيناش، دينا الطريق ما تعشيناش، وتيكون الجهد، ما تعشيتش ما شربت ما. مشينا له هذا، غنهز الطوموبيل ونرجع لفاس. هبطت لفاس ما واكلش ما شعر مشيت نلعب الجهد، نلعب ماتش ميني، يعيطوا لي الدراري جيت تلعب معنا. مشيت نلعب ماتش. واش راه مسيني مع فرقه؟ مسيني مع فرقه. خلي هادي، نلعب match mini-foot هذا، حتى درت l'effort. مشيت للدار ما كليت حتى تاكلي داكشي تخربيق بيمو شي حاجه. انت ما دات عطات دات l'effort ولكن ما عطيتيهاش. بقات وما نعش مزيان. لا غد ليه الصباح جالس في القهوه، قهوة هكا، زعما حاس براسي شربت عصير شوية شوية حلو، صافي. هو جالس واحد دقات القلب طق طق تما، انا نتنوع احباس اسيدي، اواقيلا انا راه مريض. اجي تفرج. وسواس. وسواس والله. لا تجي يجي train، والله لا لبست الصباط. تجي عندي الطبيب، راه ما فيك، والله لا لبست. كان ديك فوي. ها الله يعطيك شنو. تندخل ال terrain، اقسم بالله اخويا فتح، تندخل ال terrain تلقى ال terrain تيدور، تنقول دابا غنطيح، دابا غنطيح. ما درت حتى effort. شي حاجة بيضاء توقف دابا. صح، ناري باري. يلا هضر. هاد تيجي عندي الطبيب، كان مع علاء الرحالي، راه كان واحد الوقيته مشى الوداد، دابا راه في قطر. انس والله ما فيك شي حاجه. تنقول له اخويا علاء والله لا لبس الصباط. تنقول له والله. تيجي عندي طالع، كان معنا الجعواني. مالك؟ شنو واقع؟ ما ماليش، ما نترينيش صافي. انا شنو تقول على شنو بغيتي ندير لك دابا؟ ديني عند الطبيب. طبيب القلب. مشيت دوزت الطبيب الاول، الثاني، الثالث. تنقول هذاك الطبيب الاول هذيك الوقيته اللي اكتشف شي حاجه، فكر في شي حاجة ولا شاف شي حاجة وتزقلت هذاك. ما الثاني حتى هو. ماشي وصلتي لهاد التحليل بحال هكا. اكثر. تنقول انا جاي. صعيبه. ما بقيتش نتريني، ما بقيتش نعس، ما بقيتش ناكل، ما بقيتش نمشي لدارنا. عايش فين؟ في الطوموبيل، تنقول في الطوموبيل. كانوا عندي دراري صحابي قراو معايا وصحابي ديال الصغر كانوا في الرباط، الدراري صاحبي gendarme. وكان بوحدو، تنمشي عنده، نقدر نكون جالس معاك هكا، تجيني ديك الحاله، ما تنهضرش معاه. phobie. phobie، ما نجلس، ما تنهضرش معاه، فت تنهبط ناس الطوموبيل ومبقى، امتى ترتاح الطوموبيل ومبقى مسركل. تتبغي تنسي راسك. صافي، الطوموبيل بقى مسركل مسركل، نقدر نعس في الطوموبيل 100,000 خطره، نعس في الطوموبيل، تنسرح هذا ونعس، صافي. المهم شنو غندير؟ شنو غندير؟ تعيط لي الطبيب، يلا نديرو test d'effort، طان طان، لا واقيلا هذيك الوقيته ما جاتنيش في ذاك الوقيته. تنقول له لا، ركب لي ديك l'appareil ديك ديال 48 ساعه. لا لا، غلطوا، ما ركبوهاليش مزيان. راسك قاصح. ترى ماشي دابا راه الوسواس. لا، وانت تيق في راسك بانه شي حاجة ماشي هي هذه. اقسم بالله لما كانوش يكونوا شي 12 طبيب واكثر. والواعره شنو؟ ما نديرهمش في نفس المدينه، لا، الرباط مشي لكازا. كنا مشينا concentration في مراكش، جوج في مراكش privé، ولا حمقتو حمقتو، صافي وليت تقول هذا تفروح. بحال هكا تلونسات. لا، بهذا بيناتهم. تفروح. شنو غيديروا معايا؟ طبيب نفساني، يا ودي راه ما عندك والو، راه شنو les dirigeants، واش هذا ما غيلعبش من واحد وقيته كنتي انت من مقلع وباغي les meilleurs joueurs في الفرقة ولا في المغرب. تا جات واحد الوقيته، ما فين هو؟ تيسولوا عليك فين هو، ما تخطف. ياك ما ساحرين لك، ياك وصلت حلو باب بشكال. ولا هذاك خليه، ياك ما ساحرين لك ترن معاو. كان المهم كان معنا واحد الدري كان حتى هو. الرقيه. ناري، شنو غندير؟ غندير نمشي عند الفقيه كدا. لا، تيقول لك راه ملي تيتحرك الريح الشجر ديال داكشي ديالك تيتحرك. شوف، لا شوف، اقسم بالله، شوف. ما شاء الله، كاين شي لعابه عندهم شي تاويلات. راه ما يمكنش. راه تكون normal يقدر يحمقك. شوف. ولا انت حاليا لا ولا مهتز نفسانيا. لا، صافي، فرقه تفروح، خونا تفروح، دايرة له شي وحده شي لعيبة وتفروح، صافي طالو الفريخ. les dirigeants تيسولو، تيعيطوا لي، واش كاينه شي وحده؟ واش كاين؟ نمشيو عند، يا ودي راه ما كاين والو، حنا واش ما غتلعبش؟ الواعره ما شي حوايج يلاه نقولوا واخا ما سبحان الله، ما صعيبه، اقسم بالله. زعما هاد الحالة لاعبين match contre من contre جديدة واقيلا، كان طالب يلعب، قال لي شو انس معاك، كنت لعبت معاه في الواف وقلعت وجا البركان و قال غتلعب، نقول له صافي غنلعب غنلعب، شوف راه غدا غتلعب، صافي غنلعب، صافي. داخلين اسم الواعر، انا التالي في vestiaire خارج وما بغي، عرفت ملي تيدخل لك الوسواس بحال هكا اللي شفتي فيا شي شوفه، ياك ما راه عنده شي احساس انه راه غيطرى لي شي حاجه. تميت خارج وبغي وتنتهرب عليه باش ما يهضرش معايا. اجي انس ويعنقني، ولدي الله يسهل عليك. ناري. علاش قال لي الله يسهل عليك وعنقني هاد التعنيق؟ سمعتي الله يصبرك. ويلي، دخلت لل terrain، دخلت ال terrain داخل ومرفوع، تاينه كورة كورة هنا وانا تنفكر هنا. وشنو الواعره؟ لاعب وحادي مع الطبيب، مع علاء، واش كاين في ال banc de touche، فهمتي؟ واحد الارتباط ولا عندي مع علاء وال kiné واحد محمد دابا راه في الوداد. جات واحد الكره ضربتني راسي، صراحة كره عادية ضربتني، طحت لي، سخفت، ما قادش نكمل. يا ودي راه كره، لا ما تنشوفش. شدتني السخفه، الدوخه، يا ودي والله العظيم راه ما فيك والو. وما تشوفش اخويا انس، في هذيك الوقيته ماشي كتشخيص، كنتي محتاج واحد اللي يفهمك شنو باغي، مسالة communication، مسالة حوار. يمكن جاو كلهم في دقه واحده، كان تشويش في les messages، ولا ما تقسيش شي واحد اللي تحس به عنده مصداقية اكثر. شنو لا، عرفتي شنو الواعر؟ فاش تنتيق في الطبيب وال kiné، هي شنو نقيس معاهم. دابا ال kiné حمقته. واحد kiné مساعد دابا اللي في الوداد، اقسم بالله لا حمقته. جالس معاه في البيت، خليه بيتي، جالس معاه في البيت، نشوف خارج فين غادي يا محمد؟ تخليني. والله العظيم تنقول فين غادي يا محمد؟ وصاحبي خارج نكمي، خارج انا خارج معاه الليل. اصلا واحد المرة الليل ما طفاش الضو، عادي. دابا ديك الوقيته اقسم، دابا تنقولها وتنضحك، وانما راه بصح صعيبه. ما الله يحسن العوان، زعما الا كان شي واحد في هذا ال cas، surtout النفسي، اي حاجة ما تبليسه غداو درت كاع ligaments croisés وهذا ورجعت لعبت كره، déchirure غترجع، اي حاجة تد عضويه. العضويه، النفسي صعيب. وباش حتى واحد ما قدر يقنعني. كيفاش جات واحد الوقيته اقتنعتي بان ما عندك حتى شي حاجة؟ دازت المرحلة بزاف هذه، طولات، فهمتي، طولات. تمشي عند الوالدة ضعفيت، تناكلش، التحاليل تنبقى نحلل، واقيلا لا كليت الباربه مع خيزو غيديروا شي تفاعل، راه وصلت، فهمتي، هاد مع شوية خوك تيحلل ديروا شي تفاعل، وهما واقيلا هما ما خصنيش شربي الماء صافي، غير الماء. بقوة انه واحد الدراري تا كان معنا حمادة الوالي، السيرة حماده، كنت عزيز عليه، تجي عندي بنادم صاحبي، كنتي طبله ضاحك ناشط، كنتي وليتي مالك، قول لي شنو هو اللي جات. مسكين بغا يدير لي الرقيه، قال لي كما انت واقيلا ضاربك شي الوالي. حماد الوالي. والله العظيم قال لي لا لا، مشيت عند فقيه قرا عليا، هو تيقرا، انا ما فهمت ما كاين، لا راه قال ما فيه والو، لا راه ما فيه حتى شي حاجه، هادشي ديال الماس ولا ما فيه والو. نوض اخويا، قال لي نوض شوف راسك شنو تشوف المراحل فين تطور هذا الشيء. اهوال واحد ما تتعرف فين كاين هاد القضية. اخويا انس انا نقاطعك، وقعت لي مع الفتح، mais الحمد لله la fréquence ديال الفتح كاين ثابت، بزاف باتي شنو دير. mais وقعت لي انا غير كنا عندنا السفر من الدار البيضاء، مشينا لدبي، من بعد مشينا لزامبيا. Alors شوف ال trajet طويل بزاف، تنهضروا على ال retour، لعبنا الماتش واحد ال période اللي هي طويلة و l'effort، ما نعستش من Sud Afrique. لا مشينا Sud Afrique، درنا l'escale في Sud Afrique، ما نعستش هذيك الليلة ديال الماتش، ضربنا لدبي ما نعستش، بقينا l'escale تما واحد 6 سوايع ولا 10 سوايع ما نعستش، عاوتاني جيت. Donc الضربة ديال القلب تبدلات كارم، حتى واحد التفرفيره. Heureusement كاين دكتور بربيش، نسال الله يعمر هذا بحال الوالد، تبارك الله، هو اللي التشخيص ديالو rapide، قال لي ما تخافش، les médicaments même pas داز une semaine امور تقادات. انت طولت ويمكن يسالي carrière بهاد القضية هذه. والله والمشكلة تا حتى ديك الوقيته l'entourage ديالي اللي كان قريب ليا من خرجت من فاس ما بقاش قريب ليا. هكا كان نبيل ولد عمي اللي كان ديما قريب ليا من كنت في الوافد ما بقاش. معاد صاحبي اللي خصني نمشي نضحك معاه هذا ما كاينش. صافي بحال اللي isolé ت على حتى اللي غيأثر فيا ما كاينش. صافي قلت واحد الوقيته راه صافي الحياة ديالي زعما في المستقبل كلشي ساهله، تتشوف راسك بمعنى انك تفرفرتي. اقسم بالله زعما هذا تفرفرتي انا صح. راه بصح راه ملي تنقول وصلت لواحد الدرجة ديال راه هادشي عمرو سمعوا شي واحد باش تكون عارف. هادشي راه والديا وما عمرو عرفوا هادشي. ساد على راسك. تا دابا تنقول دابا ملي غيسمعوا هادشي راه يبقى يقولوا واحد الوقيته نجي عند الوالدة ضعيف ما تنهضرش معاها، تنجي نبقى نضحك معاها وهذا وتقول لي كلمة ونعوجها لها وهذا ديك خصني نبقى تنجي تبدا تبكي مالك وليت تنشوفها تندير تنهبط في حالي نبقى جالسة في الطوموبيل هذا ولا مابقيش واحد الوقيته ما نجيش لفاس كاع. هذا راه vraiment مرحلة صعيبة دازت واحد الوقيته جالس تنقلب جوجل تنقلب ديك الايامات ستار تايمز كلعبة les forums كذا تنقلب هذاك. سبحان الله واحد النهار تنقلب طلع وشي واحد تيعاود على قصه. نفس. سبحان الله، غير قريتها بحال ما كان عندي والو، صافي قريتها بحال ما ال validation. راه بصح راه قصه، شنو درت. صافي، موراها لعبت جوج ماتشات مع بركان، جوج ماتشات. هي هذيك سالا العام، وليت تجيني بركان شي ذكرى خايبه، ما بقيتش قاد نمشي l'équipe، ما مشيتش vraiment. ديك شي حاجة زعما اكثر مني، خلى الناس ديك الوقيته ما حسبوها بحال اللي هربت للفرقه، بحال surtout كانوا شاريني من الواف، كانوا شاريني مبلغ اللي كان صراحة محترم. محترم، و داكشي علاش فهمتي بقى فيا الحال. شنو نقول لهم؟ شنو نقول لهم؟ تحسبهم خدلتيهم. يعطيك الصحه. والناس تاع بركة راه معروف تيبغيو المعقول. oui، وكان صراحة تعاملوا معايا مزيان، و صافي ديك الوقيته جات les FAR، يا باش جات les FAR، عيطوا لي الماس، عيطوا لي FAR، عيطوا لي تطوان. الماس ما تفاهموش معاهم في هذا، les FAR كانوا تفاهموا معاهم، هي باش مشيتي les FAR. مشيت les FAR. ما شاء الله، كنتي تتماركي ناس défenseur، ولكن كنتي غير مرغوب من الجمهور. واحد المرحله مور ما رجعت من قبل من blessure كنت درت مستويات كبيره، مور ال blessure جيت درت مستويات اكبر. هذاك اللي عارف. فهمت، درت مستويات اكبر وخدمت وهي باش جيت retour ال blessure، باش فرقه كانت واقيلا 13e ولا شي حاجة بحال هكا، وصلنا حتى كنا نوصل troisième place على نقطة واقيلا. كنا ربحنا واقيلا شي سبعة الماتشات متابعين suivis، كنا ربحنا الرجاء، ربحنا تطوان ب5. في هذا اي فرقه كنا تندخلوا تنربحوها. كان شاكر في ال top، كان يوسف انوار في ال top، النغمي في ال top، وصراحة انا كنت في ديك الوقيته في ال top ديالي. كان ايوب معاك هذيك الساعة لا؟ ايوب. خالقي. خالقي. لا، جا من بعد. لا، كان مشى. كان مشى. كان مشى العام اللي قبل، كان مشى. تحية لايوب، انسان زوين بزاف صراحه. دوزنا واحد ال période زوينة صراحة مع ايوب. قلت لك اللي خلى الامور، حقاش جمهور les FAR يبغيك، فهمتي، يبغيك حتى التالي. كانت ماشي عندي علاقه، ولكن كان واحد الوقيته هو l'agent ديالي واحد السيد، المهم دون ديك الاسماء، ما جمهور les FAR هذا كانوا عارفينه. كان agent ديالك؟ كان agent ديالي. d'accord. كان agent ديالي، وانا ما صراحة ما كنتش عارف النوايا ديالو، حقاش كان بعد النوبات، ماشي بعد النوبات، كثير من النوبات يهضر معاك بالدين، التجارة ديال الدين، انه هو كان داكشي ديال ان شاء الله و فهمتي الا كتب الله و في امان في الله. امان الله اخي وداك رعاك الشيء. الله. اي، فهمتي. عرفتهم هذا. انا راني غادي ندير عمره دابا، انا جاي من انا كنت في الحج، انا الله يتقبل، المهم. عجبتك مع هذا. مشيت بنيتي، زعما بنيتي، ما كاين فيها حتى شي. هو ديك الوقيته كان عنده، فهمتي، كان عنده علاقة مع des dirigeants ديك الوقيته ما بقاوش دابا. الجمهور ديال les FAR تعرفوهم مزيان، و كان داكشي في les coulisses، انا ما كنتش عارفو، وتسمى انه انس صاحب فلان وتيخور في الفرقة بهذا المصطلح، وتيتضارب مع شاكير، تيتضارب مع النغمي وتيحفر لهذا. انا ما فهمتي، ما فاهمش، ما عرفتش علاش هادشي. الفرقة رابحه وانا ماركي بيد الربح وخارج تنتسب، تنتعاير، تنتسب، تنتعاير فلان، وانا ما عارف زعما علاش، غير علاش. contexte. فهمتي، انه كانوا تنسبوا، فهمتي، انه فلان صاحبه وكان تيدير وتيفعل وتيفعل. carrière ديالك يقدر يخسر ب l'agent. oui. الناس اللي تتفرج بودكاست، هذه غير البدايه. انا الصراحة هذه البداية ومازال شي حوايج اللي تقدر عمرهم سمعوها اخويا انس، غادي نهضر فيهم ان شاء الله. اليوم جابت الفرصة باش هضرتي على هذا الباب، وهذا الباب يمكن الواحد اللي ما دخلش ليه ما عمره يعرفوا كيفاش داير. يمكن شي واحد توفق، تعامل مع des agents ومشات ال carrière ديالو، يمكن غير ما انتبهش. ولكن اللي طاح في المشكل عاد تيعرف الدور تاع l'agent، يقدر يربحك، يقدر يساليك ال carrière ديالك، يقدر يخلي لك علاقتك مع الجمهور اللي à vie خايبه. Oui، عندك الصح، وهادشي اللي طرا، فهمتي، هادشي اللي طرا. و malheureusement صراحة ما دار لا بيدي لا برجلي، plus انه مور كما قلت ديك ال retour كنت fin de contrat، وكانوا بزاف الفراقي عيطوا لي، منهم الوداد ومنهم حتى الفتح عيط لي تا وليد، واختاريت انني نكمل نجدد في les FAR، لانه دائما كانت عندي ديك خصني les FAR، ما نجيش غير ندوز ندير شي لقب، خاصة ملي جاو صراحة ديك ال génération اللي جات راه حشومه ما ديش. خاصها دي شي حاجه. لا صراحة راه جا منتخب محلي كان عندنا. عقلت. فهمت، انت راه جا زنيتي، جا زكرومي، جا بن جلون، جا خليقي، حمال كان déjà، عقال، جنيد، فتيحي. تبارك الله. فهمتي، راه تنقول لك بقالي، السعيدي. امين بقالي، مايسترو. مايسترو، السعيدي، فهمتي، كان في ال top. كان ديك الوقيته تنظن كون كان بقى القديوي مع هذه المجموعه، تنظن كانت تقدر تكون الفرقة دي شي حاجه، لانه ديك الفرقة كانوا فيها بزاف ديال نقولوا les stars ديال ديك في البطولة ديك الوقيته. كاين اللي خص كما ينظم هاد ويجمع هاد ال groupe، كان خص يكون كون كان بقى يوسف، تنظن كان يتوفق. يتوفق، لانه عنده ديك الدور القيادي وعنده حتى ديك كما تنقولوا الخلفيه، لانه عارف شنو واقع. عارف شنو واقع، دا عارف شنو القاب مع الفرقة وعارف مع شنو les supporters، تيعرف كيفاش يعرف يتواصل معاهم. كيفاش يتواصل. هذا على اللي القضيه، انا الشيء ضغط لي ماشي اي واحد يقدر يعيشو، تحس براسو مزيان والمشاكل. انت كيفاش تعاملتي مع ديك la pression؟ دزتي المرحلة اللي قبل تتقلبي على راسك كيفاش ترجع عادي. عادي، ودابا عندك مشكل اللي يمكن تتحس براسك اللي ماشي نقولوا غير مرغوب، ولا انما دير اللي درتي اللي تتبان درتي. عادي. اللي درتي يعايروك. كيفاش جريتي هذيك ال période؟ ما كذبش عليك، اولا لا قاطع، حيت اي واحد في هاد الدراري اللي طالعين يقدر يدوز بحال المرحلة اللي دوزتيها. شوف، غيدوزها الا كان ال rendement ديالو خايب، فهمتي؟ يعني شنو تتمشي، خصك تمشي تصلح راسك، تصلح، يعني خصك تكون في ال terrain مزيان. الا كنتي في ال terrain مزيان، الجمهور غيبدل الشوفه ديالو. لكن انا ما عنديش، هذا هو المشكل، انا ماشي هو غنمشي نبدل الناس الفكرة ديالهم. يعني خصك تمشي كل واحد مع هذا تجلس معاه تقول له شوف اخو، واخا تحلف له لا انت صاحب فلان، انت صاحب فلان، لا وزادوا دخلوا هذا لا مع شاكير وانوار وتيدابزوا على ال capitaine وشي ودخلونا. لقيتها كنا صحاب زعما شاكير وانوار ونغمي، كنا صحاب، وصراحة من احسن اللعابه اللي لعبت معاهم، وحتى تا كلهم كناس علاقة. انسانيه، علاقة انسانيه كانوا، فهمتي، كنا دراوش. دخلات هكا. وكيفاش اخويا انس بحال هاد الحوايج، هاد les détails تيوصلوا لبرا، زعما ماشي في صالح l'équipe، انهم حيت هادي يقدروا يكونوا مشاكل بين اللعاب واللعاب، وهادشي راه فين ما مشيتي الا ما كانوش هاد الامور، فرقه راه مريضه. تنشوف ضروري تتكون هذيك ال concurrence، ضروري الواحد تيبغي يكون افضل من الاخر، كان في اطار التنافسية الشريفه، ولكن ملي تيخرجوا هاد المعلومات لبرا هذا هو الاشكال. donc راه oui. تولي واحد دابا المشكل الاشكال عليك. دابا الاشكال ديال les FAR راه ماشي l'entourage ديالها كبير، وحتى كيفاش تخرج المعلومة ساهل، فهمت، صراحة ما صعيباش، انه ولا تهضر على le centre فيه بزاف الناس خدامين، يعني لا طرات شي حاجة راه ساهله تخرج، ماشي بالضبط يكون لعاب ولا واحد في staff. هذا هو اللي طرا، انه les FAR بزاف ديال الحوايج زوينين. Surtout في الفتره، كانت واحد الفترة اللي صراحة ما كانتش في ال top، كانت عاديه. من جيت كان واحد الفراغ، مشى يوسف، les dirigeants ما كانوش شادين الفرقة مزيان. ولكن واحد المرحلة après العام التالي ديالي وهاد الاعوام، هو تنظن من تبدلت الاداره، كان جا تنظن colonel major ايوبي، فهمتي، دار واحد ال stratégie déjà اللي بعد سنوات عاد خداو الثمار ديالها. Les phares تبدلات. حتى صراحة كان le cadre، كان كل شيء، ولكن ما كانش بهاد la qualité. دابا تتشوف كيفاش l'hôtel ولا احسن، الماكلة ولات احسن. تلاس. شحال من حاجة تبدلات الافضل. يعني ومن هذا الجيل هذا اللي كاين خصو ي profiter ال maximum. يعني شحال من حاجة تبدلات على الجيل اللي كنا حنا، واللي كان حتى يوسف، واللي كان هذا اجدو، واللي كان قبل، فهمتي. راه كانوا les conditions ماشي فحال دابا. دابا les conditions افضل، فهمتي. هذه حاجة اللي هي مهمه، اللي خصهم يستغلوها. ونتمنى من الله الخير. حنا لا، الدور ديالنا هو نوصلوا المعلومه، والواحد اللي كان مهتم بها راه يقدر يصلح. اخويا انس، من بعد مشيتي لخريبكا، ولكن جاك الحنين انك ترجع لفاس، واخا جاوك عروض اللي من المغرب، من برا. علاش؟ واش بغيتي ترجع شي حاجة للفرقة ديالك؟ واش توحشتي المدينه؟ شوف، الماس دائما كان عندي الحلم ان نرجع نلعب في l'équipe الاولى، نلعب ونمثل القميص ديال الماس. المرحلة الاخرى دازت بزوينه بخايبه، مدينة زوينه، فرقه زوينه، راك déjà راك لعبتي فيها. زعما في هذا الناس تيبغيو الكره. تيبغيو الكره، مدينة calme زعما ما tranquille. Tranquille. الناس اللي عمرها دار. صراحة ما توفقش انا تان باش كانت وبصح باش شنو طرا، هي مور ديك الخرجه ديال اللي خرجت من الماتش ديال الرجاء. ديال الرجاء. شنو قالوا هذا؟ المدرب قال لي تتفلا، خفتي من الماتش. بصح والله كان عندنا واحد المدرب فرنساوي تنظن سيموندي. تفلا هذا كيفاش، من التحليل ديالو عنده الصح، كيفاش انت هذا النهار تبليسيتي، لا غد ليه جاي تريني؟ فهمتي، كنا لعبنا قبل السيمانه وكنا لعبنا الاربعاء ولعبوا الحد. كيفاش هذا؟ صافي، وهي باش وقعت داك خسرات العلاقه. خسرات العلاقه، صافي، ما موراها ما لعبتش موراها. كنت صراحة كنت جاي باش نلعب، باش نعاود نخرج، surtout كان صراحة عندي علاقة زوينة مع l'agent، ولا بغينا نجبدو l'agent اللي كنت نتمنى نعرفو قبل، اللي هو عزيز الشافعي. صراحة كنت نتمنى نعرفو قبل، كون عرفتو في سن قبل، واخا ولد فاس وعرفتو تا درت 28 عام. كنت نتمنى نعرفو قبل، كانوا بزاف د الحوايج يتبدلوا. هذه من الحوايج اللي كنا تنقولوا l'agent. فاس، على ديك الفاس، فاس فيها des agents. فيها الصالح وفيها الطالح. المهم. Donc انا باش نقول لك oui. وهذا موضوع راه غادي نجبدوه ان شاء الله من بعد. oui. Alors القضية اللي هضرنا على علاش اختاريتي فاس؟ صراحة كان راس العام وجاب لي offre. صراحة عزيز جاب لي offre من وجده. هذا offre محترم صراحه، وعيطوا لي شي وحدين من كان المراني لعب، oui، مصطفى كان في staff، كان adjoint، وكان لعب معايا. المهم لعب معايا في les FAR وتعلمت منه بزاف صراحه، تعلمت منه بزاف. مصطفى كما تيقولوا له حديدان، حديدان في الكره صراحه. خبره. بزاف. مصطفى تكي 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 تكي، زعما عنده واحد فعيط لي قال لي سليم تما وهذا، واش تجي للماس؟ محتاجين بيك وهذا، راه الفرقة لعبها الطلوع وهذا. قال لي هبط عندي الفاس نتلاقاو وهذا ونشوف. هبطت عنده، قال لي واه جيت مع الدراري وانت تيقول لي الناقة، قال له الناقة جيت. قلت له صافي اخي مصطفى، والله العظيم كنت غادي لوجده. صافي، لا غد لي غادي خصني نمشي نسني contrat. قلت له عزيز، قلت له خويا. غير شوف لي الا كانت شي حاجة على برا، زعما الا كانت حاجة برا بغيت نخرج. ما كانت ام صلال، ام صلال كان الرحيلي، عادل الرحيلي. تحية ليه تا هو، صراحة ما كنتش نعرفو personnellement، ولكن ظريف بزاف وعاوني وما تعرفنيش. غزال. كان دار ligaments croisés، خصهم محترف. ولد الناس. قال لهم قالوا له فلان، قالوا له خذوه. ولد الناس. très bon joueur وهذا صافي. هذيك جات مور ما نسني في الماس. مشيت تفاهمت معاهم، مشيت هضرت، جلست مع الجامعي، هو اللي كان رئيس منتدب. كان بناني، كان مريض وهذا، ما كانش، كان تنحى على الرئاسه. مشيت جلست معاه، قال لي شنو؟ قلت له دير اللي بغيتي، انا باغي نلعب في الماس، باغي نطلع، نجي لهنا راه ما نجيش على الفلوس. قلت له ما جيتش، شحال تعطيني؟ شنو؟ قلت له انا هو l'offre اللي عندي من وجده، كانت في وجده واحد 80 ولا 90. واحد الشيء بزاف علينا وحده. قلت له ما تهضرش، انا ما قلتلكش انا زعما ها شنو صافي، بصح شي حاجة قليله بصح، واش 10 ولا 12 صافي والله. من 90 تحيدات برطمه. والله بقى غير فلوس ديال النوطير والله. شي 12 واقيلا، شي 12، شي 12 ما خديتهاش. وفي نظرك هذا حب الفرقة؟ هو خاصك تخلي الفلوس. وشوف، ماشي كان l'objectif. كان عندي objectif ندير واحد l'exploit، surtout انا في 2000 ديال 2011 ثلاثية هذا، وكنت في الواف ديك الساعة وتنقول علاش ما نكونش انا معاهم، اش من انا ندير الثلاثيه. جات قلت الله exploit، فهمتي، طلوع راه شي حاجة اللي هي صعيبة بزاف، تقدر تجي بالنسبة لك challenge. صافي une fois غنسيني صافي، قال لي زيد، كنت في كازا، قال لي زيد وعيط لي عزيز معلم، قال لي جمع ال paquetage. قلت له شنو؟ قال لي راه صافي، راه ام صلال راه صيفطوا لي l'offre والفيزا. قلت له عزيز خويا راه سينيت في الماس. لي لا قول لي وهذا. هذيك الساعة مسيني معاه contrat ولا لا؟ مع من؟ عزيز. لا، مع عزيز كانت علاقة ديال الصداقه. الحمد لله. واخويا ما هو من النوع اللي فهمتي راجل راجل هكا تتبقى صافي. قلت له اخويا عزيز، قال لي شوف l'offre شحال فين كان فيه، كان فيه 200 في ديك قال بقاو 4 شهور، كانت قطر ما تيسالي وقيلا شهر 4 بحال هكا، فيه شي 4 شهور اللي فيها 200، عطيهم شي بركه، المهم عطيهم وقول لهم ها هو خليني نمشي. قلت له صعيب عزيز، ولكن نشوف نقول لهم صراحة في الداخل ديالي تنقول ما يقولوش لا، يقولوا لا، فهمتي، ما باغيش نمشي، فهمتي. صافي لعب الماس، تعرف شي حاجات الصغار تتكون عندك تتكون مهمه، لعب الماس صافي وليت لعب بحال اللي راه صافي عندي انا راه شي حاجة cachet ديال الماس. صافي الدنيا الماس صفوريه صفر كحل كدا. صافي عيط، كان l'entraîneur ادريسي. صافي مشيت عنده، قال لي اخويا، قال لي منك الرئيس والجمهور، قال لي لا بغاو لك. منك. قال لي انا ما والله العظيم كن عيط له، قال لي سير، قال له ما تعطيني ما نعطيك، انا لا ما غاتمشيش. صافي عيط له، قلت له اخويا راه ما بغاوش. صافي قال لي انا تهبط لل deuxième division، راه تهضر صافي 29 تهبط لل deuxième division، تهضر على ال carrière ديالك راه با ما زويناش. قلت له صافي خليني هاز ماشي مشكل، طلع يكون شي طلع هذا وهذا. صافي دخلت، دازت شهور صراحة مزيانه، واخا ما كناش مكلاسي مزيان، وفي التالي وصلنا تل ال deuxième place. واحد الوقيته وصلنا الاولى، ما لا وصلناش deuxième place، كنا حنا بني ملال. وفي التالي المهم ما كانش صراحه، ما كانش ال groupe، ما كانش هذا باش تطلع. في واخا خرجوا اشاعات surtout على الجامعي انه لا وحقاش ما بقاش كان طلعات ما يبقاش رئيس. غنقول لهم من هنا من هذا المنبر ديالك. جامعي، كان يولي رئيس. كان طلع عند الفرقة ديك العام ولا العام اللي موراه كان غيولي رئيس، غيولي رئيس. شنو نقولوا الهدف ديالو؟ لا ما طلعش الفرقة ديك الوقيته، ما تسمى، تيقول لك لا ما تسماش سميتو، راه هو اللي كان الرئيس. كلشي كان عارف انه هو الرئيس المنتدب، هو اللي كان تيدير كلشي، وخسر vraiment فلوس كثيرة ب les primes باش تطلع الفرقه. ما طلعاتش، ما كتاش، ما طلعاتش. خير، هادشي تيوقع خويا انس. غادي نبعدو شوية على الكره وسمح لينا. لا لا. 5 ثواني قادرة تبدل انس، ماشي نقولوا ك carrière، يمكن ك comportement. صراحة ماشي comportement. باش بديتي على هضرتي على l'accident، هضرتي على واخا قيل هذا النهار ولا البارح كانت الذكرى السنوية على l'accident. 9 عام. ها لا، ديال عام كما تقولوا بلا يد، بيد وحده. Vraiment صعيبه، فهمتي، صعيبة ك expérience، ما بغيت حتى شي واحد، ما بغيت حتى شي واحد، surtout les accidents. ما عمري درت accident. سبحان الله. سبحان الله، ما عمري درت accident، شي حاجة اللي vraiment هذيك accident ديال تتقيس واحد هذاك الشيء. pare-chocs. هذاك accident ديال هانيه هانيه، صافي، سير سير. ديال كوستا. صافي، ما لا لا، صافي، ماشي مشكل. هادشي اللي سبحان الله كيفاش انه قنيطره كانوا باغيين نلعب، les dirigeants ديالهم باغيين نلعب، قلت لهم بلاش، صافي، زعما لا نقدر ندخل ندير تدريب، ندخل adjoint. شافوا مع المدرب صراحة حسن الساخي، زعما مشكور من المنبر لانه فتح لي الباب ديال التدريب. تشوف انه كنت يعني تبقى تلاقي، تقول كون ما كنت لعاب اذا نكون في الكار اللور، يعني ما غنكونش القدام، يعني ما كانش، يعني تبقى تقول. التحليل بقى تابعك. اي، تتبقى تقول علاش. والواعره شنو هي؟ هو البلاصة اللي جالس فيها انا ماشي البلاصة ديال l'adjoint، البلاصة اللي جلست فيها هذاك النهار ماشي بلاصة l'entraîneur. l'entraîneur هو اللي تيكون من الجهه ديال الزاج. ديال الزاج من هنا، ولا l'adjoint تيكون من هنايا، التراتبيه ديال سبحان الله. ديال المهام. جلست تما، صافي، غاديين، تعطلنا شي شويه، كان شي شوية ديال ماشي نقير المدرب، قال له راه الدراري مازال ما يتعشاوش. هذيك الوقيته 8 ولا ما عرفت 8:30 9، حنا مازال ما وصلنا حتى يلا وصلنا زمامرة نمشيو سيدي بالنور. قال له امتى يتعشاو، امتى ينعسوا، امتى هذا. كان دايز جو اللي هو كهرب. toxique. كهرب. الاخر المدرب بغى يضحك معاه، زعما عادي. هو قال له زعما واش نجي نسوق انا؟ زعما هذا كان واحد الشيفور شوية راجل كبير، والناس كبار شوية تيولي حتى الكانه ديالهم تتولي هذا. صافي، جا الاخر من جا يسولو، قال له فين وصلنا بعدا؟ قال له احنا في زمامرة. قال له شحال باقي لنا؟ وقال له راه مازال لنا واحد الساعة ونص ما نعرف. الاخر زاد كفر، ما بداو هضره. كلمة منك. الاخر زعما بغى يديماري، بغى يزيد شي شوية في vitesse. vitesse في l'autoroute، كان غادي normal. normal، ومن دخل هاد زعما ما كانش l'excès ديال ال vitesse، غادي يوقع ب 60 اللي عاطينا القانون، ولكن كان الظلام، الطريق مظلام. انا وصلنا ال rond-point مع الظلام، ما بانش التشوير كاين، ولكن ما كانش وقع، ما كانش باين. تسمع ديك الله الله الله. انا فهمت شي التليفون اسمع مع تنهضر. تحية ايوب بصري، راديو مارس، نهضر تيقول لي راه شوف، كنا نجي عنده باش ندير التحليل ديال واش ماتش فرنسا، المهم شي ماتش في كاس العالم. صافي تنضحكوا، صافي نجيو، انا قلت انا ندخل نقلب لك على باش نجيب الراس عامر باش نعرفوا لا، تقول تجيب معلومات. صافي هكا تتسمع ديك الله الله الله. وصراحة كنت داير رجلي، كنت تعرف ديك اللعبة دير رجليك الفوق. فوق هذيك كنت داير هي وحده، وقبل من انا نحيدها غير تعييت. صافي درت ديك هكا الله الله الله، ال rond-point تحس كار دارها دارها، تنشوف وجهي غادي عند الناس اللي جايين، استريح. في مورا تسمع ديك تيت دماغك واحد نقدر غيبت، ما عرفتش. المهم واحد الوقيته ما حسيتش. 5 ثواني، 10 ثواني، بقى ال car. مشكل ال car من جاي يطيح، طاح في واحد ال fossé صغيور، وخا تيبان لي انا من حسن الحظ، ما عرفتش انا كون طاح هذا كنا ندخلوا في داكشي اللي جاي، كان غيجي بعدا في الكودرون، ما كانش ما يحبش، غيبقى غادي، واقيلا ما عرفتش فين يوصل. طاح في واحد ال fossé كان تما فيه، توفنا حس كذا، جات شويه، قلل من جاي طاح، من مال طاح البلاصة فين كنت انا، داك طراخ، وبقى غادي. غيبت، normalement غيبت، حقاش ما يمكنش. تسمعي ديك صافي، تا من هذا من فوقي كان لقيت انا كلشي هذا. بنادم تيهز. من درت ديك يديها، شي حاجة خفافت، ويلي، هزيت يدي ديك درتها، تندير تمسا تلقاش يدي. تصور انه المنظر مع كان ظلام، الحمد لله ما شفتش يدي مزيان في ديك الوقت، كان الظلام، ما كانش الضوء، الحمد لله ما شفتش يدي مزيان هكا. المهم شفت العظومه، شي شوية العظومه خارجين، صافي. كان حدايا، تنعيط، كان حدايا محمد ضو، تنقول له: صافي يا محمد، صافي وليت معاق. عنقني، تيقول لي: لا، ما تقولش هاد الهضره. تنقول له: شوف اصاحبي، شوف يدي. شدني، بدا تيعنقني، تيبكي. جا عاوتاني الاخرين تيقلبوا، الدراري تيقول لهم: انس، انس راه تيشوفوا يدي. صافي جا ال kiné، ال kiné كريم، لوها لي ب tenue، واحد حيد داو لوها لي، قال لي: جلس. تنقول لهم: تليفوني، باش يسمعوك سيدة الدار، فهمتي، الوالده. في هذيك ال moment فكرتي الدار؟ واه، bien sûr فكرت، انا خصني مع الوالدة تصور، ما يجي اخبار، تعيط لي، ما شنو واقع، راه ما تعرف شنو يطرى ليها، المدام، الوليدات، فهمتي. بغيت نفكر، تنقول لا، خصني نقول لهم راني بخير، راني حي، فهمتي. خاص غطيح باق شنو تليفوني. تقول لي: ودي سير. تنقول انا راه ما حاسس بوالو، انا راه tranquille، زعما انا راه واقف. هذيك الوقيته من حليت عيني وقفت، هذا شوية تتشوف، تتقول اللهم كما تقولوا نص خطيه ولا خطيه. درتها، تنقلب، تنقول لهم: تليفوني، تليفوني. تقول بعدا نقلبوك على يدك، بدا واش واهي تقطعات وراها من تحت ال car ولا طايحة quelque part هنا، واش فهمتي، طارت من كي. تنقول لهم تنقول لهم: واش تشوفوا، راه محكوكه، فهمتي، ماشي question ديال تقطعات و محكوكه، فهمتي، راه واحد ما صافي. بديت نقلب هكا، جات l'ambulance، خصهم يحيدوا ال car. لا سير سير طلع. تنقول لا، تيصوني، والو، فين مشى؟ ما لقيتيش؟ لا، ما لقيتوش، ما لقيت. قلت له هو لا يدي، زعما يقدر يكون تحك، فهمتي، قاش هو كنت شاده بليمن، شاد بليمون، شاد، راك عارف التليفون دابا ولا كلشي شاد التليفون. لقيتوش، صافي جاو داونا سيدي بنور. كبير l'hôpital تما. ما يمكنش كاع. Huis clos. ما يمكنش، فين الناس بزاف وما عندك فين تجلس، ومدخل خلينك وداخلين حنا وكلنا غبابر، انا فهمتي، مع ديك الغبرة ما وجهك ما تيبانش، وحوايج كلهم موسخين، الدراري تشوف فيهم هكا، تنشوف هكا العروي طايح مسكين، دايرها ما قادش يتحرك. فين دزت هكا، تشوفوا لي، دار لي الراديو، بعد يدي طايره، الراديو راديو. نشوف جات وحده هكا دخلت، دابا تيدخل. دير les détails تتفكرهم، donc لا اله الا الله، لا اله الا الله. دخل، دابا دخل لك واحد البلاصه، ما تفكر، جيني السخفه، حق الله. لا اله الا الله. تتقول، تنقول الاخر عافاك يدوز عليا ال rideau، ما بغيت حتى واحد يشوفني، ما بغى يشوفها لي حتى واحد، عافاك. تنقول له كاين اللي تيصور، تقول له: عافاك، اش تصور اخويا، اش تصور؟ جات البنت دارت. دابا شنو انا ما باغي نبقاش نشوفها، نشوف ال réaction د وجهها هي، فهمت؟ واش غديرها؟ واش وهما موالفين والو، تدير بيطادين طنطان هكا، دوزها ليا في لا، خصو يمشي لجديد، تسمى خصو يخرج ما قلتيش لهم غيبوني اخويا باش غير الاقل تدوز هاد l'étape؟ اودي انا تنقول ما نشوفش، شفتها هذا اي بانوا لي في الاول شي داكشي دي، شوف داكشي ديال الافلام، داكشي ديال الافلام ديال اللي تنتفرجوا في هذا، بنادم تتفرج تطير له يديه وتبقى غير ديك اللعيبات هكا بحال داكشي. غير انا ما تبغيش نركز، صافي تندير ديك الشوفه ديالها تنشوفو صافي هزوني، خصو يمشي جديد. انا صراحة هاد les détails ما كنتش توقعتهم من عندك، اكثر ما كنت بغيت نسولك انت، حيت الواحد بحال هاد l'expérience اما ضروري يخرج منهم بواحد واحد اخر، اما طايح اما تيترونفورسا. كاين جوج حوايج، و surtout تنقول لك دابا مشينا جديدة جديده، المهم وليت تنقول لهم في دماغي بغيت نمشي لكازا، عند دماغي كازا زعما هو ولا غير كازا، تعيط لي الرئيس صراحة مكتب الرئيس كلهم ما كي داروا وصلوا من قنيطره جديده، تلاقاو معايا في جديد، حنا جايين تلاقاو وكان معنا المصور امين، قلت له خويا عطيني التليفون نعيط ليه، طارت. المهم انا ما حافظ حتى النمرة عمق، قلت له يعطيني صافي. قلت المدام، قلت لها الو، قلت لي شنو واقع؟ قلت لها انا بخير، انا هذا غير مشات لي يدي. تتسمع ديك مشات لي يدي، حتى واحد ما دابا غنقول لك مشات لي يدي، تعيط لها مشات، ما غتصورش انه مشات لي، تهرستي، ما بقيتش تحرك شي حاجة، حتى واحد ما مصور ديك مشات لي يدي. شنو هي مشات لي يدي؟ صافي ياك انت بخير؟ قلت لها انا بخير tranquille الحمد لله كدا الدراري ما صافي. مشينا هذا، مشيت لكازا غادي زعما ماشي الافظع ولكن من الحوايج الصعاب في حياتي هي هاد la partie هادي. غادي تدخل ال clinique، مشيتي فور يديك شنو طاري هذا، تدخل الطبيب، دخل kiné ديالنا كان عمر بوهوش، عمر تنقول له شنو؟ عمر صفار صفار ما جاوبنيش. شنو غديروا لي؟ تنقول له شنو تنقول له شنو غدير، قول لي شنو غدير. صافي واخا غير شنو انا كان عندي الامل انه يكون مازالني شي 3 صبعان شي 2 صبعان، فهمتي، طاري صبع 2، المهم تلقى باش dépanner شي فهمت. هذا هو الامل اللي كان عندي. قال غيهبطوك ال bloc دابا، يعني bloc كي bloc صافي هبط، من هبط لتحت صافي ما بقيتش شنو، حيدوا لي حوايج ديك اللعيبة، تندور وجهي هنا، هادي اصعب لقطة، ولكن ما رياجيتش معاها اكثر اني كنت مسلم. صافي شنو غدير؟ هذيك اللعيبة ديال هذيك تكون عندك الزار ديال اللحم معلمتيها مضي فيها بز قبال، يعني المعلم راه فيها الكزير فيها. صافي درت ديك اللعبة ديال الطن، صافي غمضت عيني، الحمد لله على كل حال، كلشي من الخير. صافي سكت، اتفقت في الصباح باندا لعيبات تصورت تكون قلتيها 5 ثواني tranquille بيديك ناضي، فهمتي. وكان زعما كان بنادم تيحمدش الله، ما تيحمدش الله زعما تا تولي صافي. ديك الساعة الحمد لله الحمد لله فقت. شنو تنقول لهم؟ شنو هذا شنو هذا؟ الطبيب تيقول لك مزيان هذا، الامور مزيان tranquille، تنتمناو ما تخماش ما هذا. بقاش كون كان بغا يتبع زعما الحكة فين تحكات هذا، كان واقع مازال يطلع مازال يضرب يزيد. حاول انه صراحة ال minimum les minimums ديال les dégâts انه يديرو. واحد الطريف كان خصو يحيدو، خلاه دار فوقو جلده غطاه. قال لي نتمنى، وما قال ليش ديك الوقيته، قال لي تا بعدا شويه. قلت له شنو دكتور؟ قال لي نتمنى واحد الطرف انه ما يتانفيكتاش، تقبلوا، فهمت؟ قصة في شنو طرا؟ تحكت اليد، الجلدة كلها مشات، بقاو العروق والعظوم، شوية ديال اللحم. يعني خصو باش يكبر داك اللحم خصو يبقى معاه، وباش ما قال لي sinon غنطلع الان نستقطع عليك الفوق غادي تولي. المهم نحاول باش ترى دير شي prothèse، شي حاجة يكون داكشي ما يكونش معيق، زعما ما تكونش صافي. بقى الحمد لله في التعليم زعما دات قبلات، زعما هذا تكونات طلع اللحم. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. زعما من الحوايج كما قلتي après هاد المرحلة شنو كاين؟ اما غتمشي تشد على راسك، صافي انا عندي واحد الاعاقة ولا هذا، يدير سبب لواحد راسو بانه راه صافي. اما غادي تقعد شنو هاد تبقى تقول هاد اليد شنو الدور ديالها، شنو يمكن لها دير، شنو يمكن لها دير، زعما ها انت بها شنو غيطرا، وها انت بلا بها شنو غيطرا. تبقى نضحك بعد، نبقى نشد في راسي كذا. بعدا انت طيحتي البوا، فهمتي؟ انت راه حيدتي واحد شحال فيها واحد 500 غرام ولا. المهم شنو غادي تنقول لك، شنو هما تطبطب على راسك. Bien sûr. انا تنظن هاد la force اللي عندك تقدر ما تكونش عندك وكنتي قبل l'accident. Oui. حيت سبحان العظيم ربي ما تتعرفش الحكم ديالو. C'est vrai، تتعرفش تا امتى شي حاجة تديك واحد ال coup اللي خص تتواقد، خصك تقعد. شنو تتشوف؟ عندك ولاد، عندك عائله. C'est vrai، الحمد لله دوزنا ما تيسر في الكره، درنا داكشي اللي كتب الله، قدرت تعيش حياة كريمه، فهمتي؟ ماشي كما تنقولوا كل واحد كيبغي يعيش حياته. انا تنعيش حياتي كما بغيت انا، مرتاح، tranquille، قناعه، قانع، يعني tranquille. ولكن تتشوف تتقول شنو هو بقى يكون عندك الدور ديالك في الحياه، في المجتمع. رسالتك. شنو غادي تكون، شنو غادي تمثل؟ غتمشي تخبى ولا غادي تقعد، فهمتي؟ Déjà كنت بديت واحد ال projet كان حاولت علاش يكون l'entourage هو مهم، فهمتي؟ دار، المدام، وليدات، الوالده، الصحاب، surtout الصحاب، هذه هي الحلقة الاهم، فهمتي؟ الصحاب surtout الاختيار، تهضروا الصحاب bien sûr، الاختيار ديال الزوجه، فهمتي؟ حقاش هذا من شركة ديال الحياه، خصك ضروري الاختيار يكون مهم بزاف. حقاش قدر شحال من واحد دابا الدراري واحد جوج خصني نمشي نتزوج بيمن. علاش؟ انا معايير. معايير. علاش؟ كان اللي تسمع ورا خصك تزوج بكري، تتزوج عام تطلق، carrière ديالو تدوز واحد 3 سنين 4 سنين غير في صداعات، كيفاش يخرج من الصداعات ديال الزواج. خصك علاش، كيفاش، مع من وفوقتاش. يعني شحال من واحد خربق، شحال من واحد ال carrière ديالو مشى حقاش تزوج بالانسان الغلط في واحد الوقيته غلط، في واحد surtout ال footballeur spécial الحياة ديالو. ولا ما كانش vraiment عندك اللي تهضروا على الدار، يعني مراتك ولا كنتي مع والديك، surtout دابا تهضروا على تزوجتي، مراتك خصها تكون فاهمك. فاهمك، طبيب نفساني، فيها طباخه، فيها كلشي، فهمتي؟ فيها كلشي. يعني هذيك فترة مهمه. و surtout في هاد les moments بحال هكا، حيت ملي كان نلعب في واحد الوقيته في ال pic ديالو ما تيكونش محتاج الناس، ولكن في الوقيته اللي يمكن نهضروا على ال rendement ديالو، نهضروا على واحد الوقيته ريح هذاك العام ما سيناش، تما فين تتبان. Oui، وهذيك اللي تتكون الفرق بين اللعاب واللعاب، كيفاش يرجع دغيا وكيف اللعاب vraiment راه صعيبه. الناس تهضر على واحد الفتره، خص تكون عندك entourage زوين، عندك صحاب، فهمتي؟ صحاب. هذا علاش قلت لك القضية ديال الصحاب. كان عندي صحاب. ضروري كيما انت عندك صحاب في الكره وصحاب برا الكره، كاين اللي قريتي معاه، كاين اللي في الحومه، كاين اللي تتبقى معاه علاقه، فهمت؟ كاين اللي صحاب اللي بقات عندي معاهم علاقة ديال الاخوة والصحبه. كاين اللي قراو معايا، منهم الصديق ديالي ادم اللي درت انا واحد ال projet، كنا جالسين، هذا بعيد على الرياضة والكره. قلت له راه عندنا واحد القضيه، انا ما كاينش هادو، تنبغيو les matériaux هكا sportifs، كي ما تلقاوش كيفاش نجيبهم برا، خصنا هادي خصنا هادي. بغيت ن cibler له les produits اللي يمكننا. هو déjà في فرنسا، قال لي ingénieur، قال لي déjà نقدروا نديروا هادي. قلت له غنبداو بهاد، نديروا page، نديروا هادي، مورا نديرو. بقينا غاديين طق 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 طق، درنا شركة صغيره، درنا. الحمد لله. tranquille، فهمتي؟ يعني بغيت نخرج من ديك انه لعاب ديال الكره. كما قلت لك في الاول، قدرتي دير واحد l'exploit في الاعلام، انه البودكاست ديالك يكون المغرب كامل. لعاب دار شي من غير لعاب قهوه، لا، هذاك مصدر رزق، هذاك ما عندكش فيه طموح تمشي شنو قهوة غتولي، شنو دير فيها شي؟ ما يمكنش. قهوة مصدر ديال الرزق. بقاش اللعابه تيبغي شي حاجة مصدر الرزق ديالو après الكره، شنو يدخل؟ باش راه كما قال بالخضر، تتكون مجوج بالكرة شوية تطلق طق، تجي واحد الوقيته حنا ماشي فحال في l'Europe، تيكون كما قلتي عندهم امثلة تيشوفوهم وناجحه. حنا طبعا ما تشوف امثلة كلهم تولي خايف، ناري امتى غنسالي، ناري ما امتى ما تكون مولف تتخلص في واحد الوقيته، صافي تولي ما تتبقاش ال salaire. يعني شنو درتي؟ شنو هو المصدر الرزق؟ à part حنا هضرنا على niveau واحد اخر، دير شي حاجة exploit، شي حاجه اللي غادي يقولوا لعاب الكره راه ماشي هو هذاك اللي تنقولوا سلكوط، تنقولوا هذا ما دماغهم خاوي، ما قاريينش، ما فاهمينش مزيان. يكون عندنا مثال ديال بوخريس، يكون عندنا مثال ديال عزيم، يكون عندنا امثلة واحد اخرين. درنا شي حاجة متميزة ومازال، فهمتي؟ كاين بزاف ما يدار. خاص شوية د العقل، شوية حتى نثيقوا في ريوسنا. كما انت جيتي ثقتي في راسك، راه صعيبه. عندك راه الناس تجيهم ساهله، تجي تجلس قدام كاميرا طق، غادي تصور مع شي واحد تلقاه، ولكن تلقى شكون يشوف؟ العالم كامل. شحال من واحد الا جيتي بقيتي تقول غيقولوا عليا الخايب، ما غديرهاش. ولكن انت جيتي تقتي غنحط، غنعطي واحد ال produit، وكنتي تايق، عندك واحد الدرجة كبيرة ان غتنجح، وهادشي اللي طرا. شكون ما كنتيش تايق ما غتنجحش، ما غديرش من ال départ. على هذا المثال اللي عطيتي، يعني صراحة قلتي جيتي في بيت القصيد. انا ما ك produit ما استشرت مع حتى شي لاعب من غير واحد اللي كانت غير دوزا rapide، يعني ما بقيتش ن insister. علاش؟ الواحد خاصو يثق في راسو ويسمع على راسو، حيت ملي تسمع على راسك كون على يقين ما غاديش يأذيك وما غاديش يبعدك بزاف. donc هاد الحوايج امنت منو غدير بودكاست. انا ديما ترجع l'appel. انا باش درت بودكاست غير كانت واحد ال provocation، هاد ال provocation بالنسبة لي positive. كنت حضرت واحد البودكاست، واحد الشخص قال لي واش اللعابه ما قارينش. انا دوزت مع هذيك الحلقه، ولكن en même temps بقات لاصقه ليه. نقول هذا قاريش، كيفاش هذا ما قاريش؟ هذا حريفي ديال 15 عام وما قاريش، ما يمكنش. donc باش انه تبين لي بانه اللعاب ما نقولش ما قاريش، mais ال domaine ديالو ما عنده حتى شي علاقة بالقرايه، واخا حاليا التدريب محتاج انه الواحد يكون فاهم وتيتقن بعض اللغات، ولكن في نفس الوقت راه هي حرفه ما عندها حتى شي علاقة بالقرايه. هذاك قاري صواريه، قاري كيفاش يجيري الماتش، قاري كيفاش يجيري 40,000 الجمهور. c'est vrai. انت يمكن قريتي في الجامعة ولا قريتي واحد المستوى، ولكن ما تقدرش تجيري ضغط ديال 80,000 الجمهور، ما تقدرش تجيري واحد المشكل بينك وبين ال ultras، بينك وبين المدرب. Donc هاد الحوايج حاول تنصحهم بهذا ال produit. لحقاش شوف اخويا فتاح، دابا تنهضروا على القرايه، القراية كقرايه، حنا في ال domaine ما محتاجينش ال maths، ما محتاجينش physique. زعما في le terme ديال physique، maths، حنا محتاجين حوايج واحد اخرين. والمهم في هذا الشيء كامل انا وواحد اخر هو النجاح. اكيد. هو نجحوا، بالتالي نجحت بالقرايه ولا كما تيقولوا بالدراسه، هي ماشي قرايه، الدراسه. فهمتي مزيان. وكاين راه كاين نظام واحد اخر ديال الكره، انه نجحت بالكره. شنو هو النجاح؟ هو نوصل لواحد ال niveau اللي نكون راضي على راسي، فهمتي، بداك الشيء اللي درت. بصح شي حوايج القراية مهمة فيهم، تهضروا على اللغات، فهمتي، اللي مهمين بزاف. اللغات اش داخله في التواصل، حنا عندنا كما رياضة ديال التواصل. ضروري باش نتواصل معاك يجي entraîneur اجنبي، غيجي لاعب اجنبي، غادي تمشي شي دولة واحدة اخرى تحترف. تحترف. طرات لك نتايا مشيتي احترفتي، فهمتي. هاد من الحوايج المهمين، انه النجاح نسبي، كل واحد النسبة ديالو في النجاح. كان تيقول لك لا فلان راه ما داش القاب، بس راه كره ككره كجميع الرياضات الجماعية، تنهضروا على شي حاجة جماعية ماشي فردية. يعني عمر شي واحد يقول لك انا ديت لقب، فرقه كاملة. ما يمكنش نقولوا مدرب دا لقب، فرقه بجمهور، بادارة، بلاعبين، فهمتي، ب l'entourage كله ساهم. اما ديك انا ديت لقب تجيني surtout في الكره، فلان راه égoïste، يحسب راسو لحقاش لا، فهمتي. هو التنس، شنو الجولف، exploit ديال واحد، فهمتي، واحد غيدير فيدرير غيقول انا ديت لقب، انا درت، فهمتي، نادال انا ديت لقب. مع ذلك تيشكر ال staff ديالو. bien sûr، فهمتي، هذوك داخلين. وحقاش شوف اخويا فتاح، كلشي بال partage، كلشي بالتعاون والتشارك، حتى واحد ما يقدر يدير حاجة بوحدو. على هذه القضية ديال التشارك، علاش ما تشوفش حاليا la plupart تاع les joueurs كان génération اللي تنهضرش على اللي قبل منا، اللي شوية لعبنا معاهم قدام وحنايا ما تيتجمعوش. بالنسبة لي هذا problème. C'est vrai. Partage يقدر يعطي plus لا لينا لا لهاد الوليدات اللي طالعين. تنشوف كل واحد فين، كل واحد يقدر يعطي هضره هنا هضره هنا، ولكن ما كرهناش يكون واحد ال groupe واحد Oui كما قلتي، هما شحال من واحد كما قلتي، ماشي كلهم، كاين واحد النخبة ديال الدراري اللي تنشوفهم، باش ما نذكروش اسماء باش ما يتقلقوش علينا الاسماء الاخرى، قادرين يكونوا قوة الا تجمعوا، يكونوا قوة في التطوير. نقدر نهضروا في ال domaine ديالنا ككره كرياضه، في التطوير ديال الكره. شي حوايج عندنا افكار، شفنا انت عندك expérience، خرجتي برا، في الخليج، كنتي مع الفتح، الرجاء، فهمتي، يعني درتي طنجه، عندك بزاف ديال l'expérience، يعني اللي تقدر ديالك مع ديالي مع ديال نقولوا بن جلون، فهمتي، des exemples كثار اللي كاينين بزاف، اللي نقدروا نعطيو واحد ال produit. عندنا افكار نقدروا نعطيو واحد ال produit اللي يكون مهم للتطور ديال الكره، فهمتي. دابا غنقول لك واحد كفكرة من الافكار، درنا شي produit حنا، ما شي حاجة اللي غادي تكون صالحه لكرة القدم المغربية، شديناها حنا وزيناها وديناها لرئيس الجامعة سي فوزي قجع، قلنا له حنا بغي تظن انه يعارض؟ بالعكس، يمكن خاصها غير الثقة بيناتنا، خاص الثقة وخاص l'initiative، خاص نديروا الخطوة. حنا ما باغيينش، فهمتي، ما باغيينش نكونوا ضد فلان وضد فلان، حنا في مرحلة ديال ال positif، سيروا للقدام. ما باغيين كما نتحاربوا مع X، ما نتحاربوا مع Y، حنا باغيين نزيدوا للقدام. تنشوفوا المجهود الخرافي اللي داير رئيس الجامعة باش التطوير ديال الكره، وهذا يقدر يكون بالخبرة ديالنا، نقدروا، فهمتي، مجموعين مع فئة من النخبة ديال هاد اللاعبين اللي دازوا حوايج في l'expérience، في، فهمتي، هادشي اللي تنشوفوا يكون شي حوايج. هذا كفكرة، حيت كاين بزاف، فهمتي، بزاف الحوايج اللي نقدروا نديروهم. ان شاء الله خويا. انا صراحة. يمكن ناقشنا هذه الفكرة قبل ودابا عاوتاني رجعناها، ما غادي تزيد غير بالخير للكره، كون على يقين. ضروري كل واحد غادي يعطي شي اضافه في un message اللي هو يقدر يصحح شي حوايج ولا يقلل نسبه الاخطاء لهاد الوليدات اللي جايين. اخويا انس، c'est vrai، عندك. انس، يمكن هذا اخر سؤال بالنسبة لي. العائلة مهمة surtout في الازمات. انت بالنسبة لك عائلتك وقفات معاك كيف وقفات مع بزاف كما دراري كانوا عندهم des cas، soit بحالك soit. شنو تقدر ترجع للعائلة ديالك الا جاتك شي حاجة بيديك، نقدروا نقولوا انس يردها للعائلة في هذيك الفترة اللي دوزتيها؟ بصراحه، شوف، العائلة ما تتحصرش في العائلة كعائله، كالقرابه كما تقول القرابة الدمويه، شي حاجة اللي فيها العائله. تكون عائلة بحال دابا كمثال، صراحة وتنوجد لهم شكر كبير لانهم من الحوايج بزاف، الحوايج الكثار اللي عاونوني في مرحلة ما بعد ما نخرج من مور l'accident وعائلة راديو مارس. صراحة الدراري بصح ما خلاو ما داروا صراحة مور l'accident. جاو، بغيت نذكر خصني ندخل كلشي، دنيا، يونس، عزيز، قرضة، رياض، ما الدراري كاملين صراحة عاونوني بزاف. اجي تقول شوف خصك تجي تهضر، اجي انت فهمتي passionné، تجي تهضر. ما خرجوني صراحة من الحاله، انهم كانوا صراحة ما عرفتهمش زعما مده طويله. كنا في هذا عادي في كصحفي مع لعاب، ولكن après اصدقاء، وزعما عاونوني، والله عاونوني بزاف صراحه. الاطار ديال الراديو، surtout راديو مارس، ما عاونني باش نخرج. الحمد لله، الحمد لله. après تنهضروا على l'entourage، تنهضروا على الصحاب، قلت لك على فهمتي نبيل ولد عمي، هذا ادم تحاول اللي ما لي بي باش يجيبني برا ندير prothèse اللي تكون fonctionnelle، ما تكونش غير esthétique. في الدراري معاد تنهضر على عائله، الوالدين هذوك عيات تهضر، فهمتي، امك، باك، فهمتي، خوتك، عيات تهضر، ما كاين حتى شي كلمة توصف، فهمتي. الحمد لله. انت عارف امتى تولي تحس، ملي تولي عندك الاولاد، ملي تولد، فهمتي، تولي تحس ديك الاحساس ديال علاش امك تتسول عليك وانت بالليل تقول وعيقوا وانا راه بخير، فهمتي. ملي تتولد هاد ما بالكش ولدك ولا طاح، تقرب طاح على راسو، تتقد تحسها انت، يعني تتولي تحس شنو هو المعنى ديال الوالدين bien sûr. وتتهضر على مراتك، الزوجة ديالك، قلت لك خصها تكون تتعرف ديك الساعة تتعرف. اختيار مدروس. تعرف واش اختاريتي مزيان ولا راك تقولبتي. بقاش بصح والله شحال من واحد في هذه المرحله، شحال من واحد تيحسب راسو تقولب بصح. يجي العوض ان شاء الله اخويا انس. شوف. اختيارات كما قلتي، يمكن حتى هذوك الاختيارات اللي تيكونوا ما مناسبينش بعض المرات، ربي تيعوضك بما افضل اخويا. oui، وكاين حاجة واحدة اخرى من في اطار هذه العائله، شي حوايج تربحهم من الكره، عائلة تربحهم من الكره، صحاب تربحهم من الكره، فهمتي. شحال ديال الدراري، عصام، فهمتي، امين بجلون، عبد السلام تا هو la famille الجامعي صراحة vraiment vraiment famille محترمه، خليه كره، خليه مهدي الجامعي، فهمتي، الاب ديالو والله جالس انا المدام في ال clinique وما عنديش تليفون، وصراحة انا وياه عندنا صداقه قويه، هو ولد عم اسماعيل الجامعي. قلت لها راه شوف، قلت لها تيجي ويدق على الباب، انا هذاك تنعرفو مزيان باش مأصل ما والله العظيم طق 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 ويبان لي، عرفتي، ما يمكنش. ما شوف داكشي اللي داروا بيا في كازا ما يمكنش اخويا فتاح، فطور بفطور والغدا بغدا، العشاء بعشاء، كلشي تيطيب، كول ماشي سوقي. خصك تاكل، خصك هذا يقاد لك شنو، يدوز عندك الصباح، يدوز واش بغيتي شي حاجه. هذاك هو اللي تتربح. انا ربحت ناس اللي واخا حنا دوزنا الماس، دوزنا هذا، طلعنا فرحنا، كي ربحت après عائلة كبيره، فهمتي، انه الثقه ديالهم، جمهور ديال الكاك، مكتب ديال الكاك، جمهور الماس اللي طرد فاطا تيغاز، تعيطوا له نطلعوا، تقول لهم فينا نطلعوا؟ راه هذا روينه، كلشي تيجي، لا خصنا نطلعوا عندك، خصنا اما هاد في الازمات تتعرف بزاف، تشوف الناس اللي تقول كيقول لي شنو بغيتي. هذا داز مده وكانت ازمة عند الكاك، ما كانوش خلصونا وهذا، وتا مؤخرا والله الكاتب العام وائل ومعروف في قنيطره، كنت نسال شي حاجه، وصراحة درت واحد publication فيسبوك، قلت صافي ما الكاك بقوت اللي مثلا نبغي هذه الفرقه، وواخا شي نكون عارف هذا نعاود لهاد، فهمت، نعاود زعما ما ندمتش انه زعما نقول لا واش الثاني لشي كاك تا versa لي فلوس اللي تنسال. قلت له صافي انا راه سمحت، قال لي لا والله ما تبقى عندي، قال لي انت فهمتي، وما بقاش في الكاك، غنقول لك ما بقاش في المكتب، قال لي ما تبقاش عندي. الحمد لله. قال لي لا لا ولد الناس، معروف ولد الناس، والله قال لي والله ما تبقى، قال لي لا، قلت له انا صافي راه، قال لي والله ما تبقى عندي، انا كنت في ذيك الوقت انا ما تبقاش عندي، و versa لي فلوس ديال 3 شهور ولا 4 شهور اللي كذا، ما عقلتش. اما تنقول لك هادشي اللي هادو des messages دازو. لا هادشي اللي تتربح، فهمتي، هادشي اللي تتربح. بقاش تعيا تبقى تقول وتفكر، تبقى تجلس لا وكون جاتني في اليسر، المهم نجي نسلم، نجي نسلم تندير ديك اللعبة هكا، غنبقى نقول للبنات لا لا gaucher. تجي تسلم تقول اسمح لي. وقعت مع حمزه. سلمت عليه ب l'extérieur، سلم، شنو ندير؟ خصك تعايش، تتشوف، فهمتي. الحمد لله، الحمد لله. تتشوف كما قلت لك كل حاجة شنو اليد شنو تنخدموها، ماكله ما عندي، يا ربي تسمح لي، ما عندي ما نبقى ناكل بال gaucher، فهمت. شنو واحد اخر، السيور ما نديرهمش كاع، حتى الا كانت المدام اسمح لي حتى هي تدير لي، فهمتي. الحمد لله. السيور شنو واحد اخر، تتقول تتاكل، راك تتاكل tranquille، هذا شنو سوقان، واخا هكاك تنسوق، فهمتي. والواعره هذه هما مغاربة صراحه، تضامن، ما تشوف شي واحد، لا تشوف شي واحد هكا تيجي يعاونك يهز معاك، لا لا يجلس، لا والله ما زعما المغاربة في هذا ال côté من غير بحال هكا تكون غادي تا بوليس، فهمتي، يوقفك على شي مراقبة الاوراق، هذا مسكين تتعز فيه. تتعز فيه، هذا قال لي صافي هايسي انت. شو ربي، شو البيبان اللي تفتح. وحاجه هي واحد السيد واخا قال لي انه متاثر، هو سي دقيق. هشام. عيطت سي هشام، قلت له سي هشام باغي ندوز ال B وهذا، وقال لي واخا اخويا انس، قال لي ولكن فهمتي بقى تيفكر، هو تيفكر لي، قال لي كدير لي يدك، خصك دير لها شي لعيبة وهذا، عرفتي بحال اللي ضربني في التصرفيق، انا في plan ديال ويلي نمشي ندوز الدبلوم وفين ونخرج عيني وين هو المشكل، وانا ندير يدي في جيبي، ومن بعد قال لي خصك دير شي لعيبه، انا اللي درت ناري ومشيت طلع، وزعما شكرا بزاف للسي سي جمال. صيفط له mail، فهمتي، مع هو صعيب في التليفون مشاغل وهذا، صيفط له mail هذا جاوبني صافي ومشيت دوزت، وصراحة ودوزت stage في المستوى، وتخدينا بزاف د الحوايج من عند الاوطو اللي كانوا، والحمد لله نجحنا ودوزتها. شوف مخرج عيني وهذا، والدراري والله شحال من واحد زعما دوزو معايا تيجيو زعما تفهموا شوية في الكره، ماشي شويه، شنو نديروا لهادي هاد، بقاش انا déjà كنت دوزت ال période ديال الكاك، يعني طارق ال terrain عارف وقادر نشد فرقه، فهمتي، صافي bien sûr. ما شاء الله. قادر نشد فرقه عادي في اي division. ان شاء الله. هادي تايق في راسي، انا فرقه نشدها في deuxième division، première division. بقاش نرجعوا للتجارب، راه ماشي التجربة هي ماشي السن. شحال من تجربه درتي؟ بحال دابا انت درتي بزاف ديال التجارب، فيهم الفشل، فيهم النجاح، يعني عندك واحد المخزون كبير. وفي بزاف ديال البلدان، المغرب، الامارات، هذا بلجيكا. يعني انت فايتني في التجربة ديال، انا عاوتاني فايتك ما لعبتيش في الهوات. هذا هو المزيج ديال كل شنو عاطيه. كل شنو عاطيه. ان شاء الله. هو كل واحد خصو يعرف les points forts ديالو ويخدم عليهم. Améliorer، صح. ما يبقاش، ما تشوفش الضعف. كلشي وكلشي عنده handicap. نشوف راسي تنبقى نقول وكي دير انا. انا تنظن كاين الناس اللي handicapés في راسهم افضع من واحد اللي يمكن blessé. وهادشي اللي تنقول انا كاع. ومن بعد راه كاين اللي عنده handicap خوف، handicap phobie شي حاجه، handicap ما يقدرش يهضر، ما عندوش ثقه، عادي يدي شنو. الحمد لله. كنتسالموا نهضروا، يقدر، المهم هو يقدر ن déplacer من هنا لهنا. اما يد تتبقى bien sûr fonctionnelle في واحد القنت، ولكن تتبقى esthétique. انا دابا عندي دماغي هكا. انا esthétique شي حاجة غا Configuration ديالك دابا لداخل هكذا. صافي، esthétique شي حاجة كانت ومشات زايدة عندي انايا. الحمد لله. خصك تقنع راسك، الا بقيتي لا ويدي وهذا وشنو. صافي بقيتي تما. بقيتي تما. الحمد لله خويا. ما ربي ما تيسد باب تتيح البيبان، وخص بنادم يبقى تايق. وبصح دابا وليت حتى الطموح كبر، ندير بزاف ديال الحوايج. فهمتي، قادر ندير بزاف د الحوايج. والدماغ كما هضرنا قبيلة، راه الدماغ، والله الدماغ هو اللي ان شاء الله الخير اخويا. ان شاء الله اخويا. ما سخيتش بك وما كرهش ندوزو شي 4 سوايع، تبارك الله ساعتين دابا. ان شاء الله باقي الخير. وكاين، فهمتي، كاين ما يتقال صراحه، كاين ما يتقال، كاين بزاف ما يتقال. وحتى التجارب تدوز مع ناس، تدوز مع لعابه، تشوف، فهمتي، الصحاب اللي دوزتيهم، عصام الراقي التجربة ديالو، تشوف كيفاش تبارك الله مازال تيلعب دابا، وتشوف. موجود الخير، موجود الخير. دابا كاين بجلون، الدراري، كل واحد تاخذ منه حاجه، وهذا هو الذكاء، انك تاخذ من عند هذا، تاخذ من هذا، تكون flexible. اما ديك تقنطيطه. لا لا، ما مسلكاش، ما مسلكاش. Flexible، كون كلمه. ان شاء الله الخير اخويا انس، وشكرا بزاف. مرحبا اخويا. وتشرفت بمعرفتك اكثر. الله يحفظك اخويا. ونهار كبير هذا اخويا انس، ما تكونش الاخر ان شاء الله. ان شاء الله. لا، كبير كبير بيك، وعندنا شرف ندوزو معك في هذا ال produit اللي زوين بزاف، ونتمنى انه، فهمتي، يكون كبر وكبر. ان شاء الله خير. وكما قلت، ما كناش نهضروا بزاف، لكن من هضرت معاك كاين الخير، مازال يكونوا مفاجات ان شاء الله. ان شاء الله كاين الخير اخويا انس، وشكرا بزاف بزاف. مرحبا. تحياتي اخويا انس. مرحبا اخويا. الله يكبر بك، لا يخليك.